ورجعت مصر بقى باستقبال جماهيري رهيب في المطار. الذكريات الذكريات ولأي حد في سننا يا جماعة مواليد الثمانينات حقيقة. هيفتكر ان في شخص كنا احنا واحنا صغيرين ايام مدرسة واحنا بنشرب عصير في صلصة في مرغني، فاكر؟ كان في شخص احنا مسمينه وحش المرغني. تمام، كان عامل لبش. ذكريات كتيرة قوي تسمع عنه بس عمرك ما تلحق تشوفه. بنتكلم بالظبط كده. بنتكلم على عربيات دريفتنج، سباقات غير قانونية، لبس مطبات، عاش في عشة في البحرين، دخل السجن، ايه كمان، وطلع وقاعد معانا النهاردة رامي سري. هلو، ازيك؟ والله منورنا. والله بنوركو. اخبارك ايه؟ انا كويس الحمد لله زي الفل. بص يا مان، احنا عايزين نتكلم عن عربيات وعايزين نتكلم عن حاجات كتير قوي، بس الحقيقه عشان احنا عندنا فضول رهيب، لان احنا كنا عيال صغيره وقتها، وكنا بقول لك بنسمع اسمك في كل حته، وكنت اسمك عامل كده. معرفش الجيل الجديد هيبقوا عارفين اسمك ولا لا، بس البي امات والام 3 والحاجات بتاعت المرغني، عارف الدوشه بتاعت المرغني اللي كانت بتحصل بيشتكوا منها اهالينا زمان. رامي يا باشا، انا عرفت عن الام دي اصلا بسبب اني سمعت ان في واحد اسمه رامي راكب عربيه ام. كنتش فاهم ام هو دي نص البي ام دبليو. دي حاجه جديده دي. فالحقيقه احنا عارفين، بنسمع عنك بعدين تختفي، بعدين نسمع عنك بعدين تختفي، بعدين نسمع عنك بعدين تختفي، وبعدين الانترو اللي انا اديتها دي كلها حقيقيه، صح؟ مظبوط. ايه يا مان، طب خلينا نبتدي الاول. بس انت دلوقتي بتعمل ايه سريعا؟ انا دلوقتي بشتغل شغل طبيعي جدا. بس بشتغل بالليل من 6 ل1. تمام. عندي شركه انا واخويا بنديرها مع بعض، وهي شركه بره بنديرها مع بعض وانا هنا في مصر. حلو. والعربيات لسه في بقى كومباك مع براند جديد لسه لازم مونستر انرجي. ده اللي هو التيشيرت والكاب دي اللي هي الانرجي درينك اللي هي مبهدله امريكا بالظبط كده. اوكي. اللي بيسمع من مونستر يا جماعه، لو بتتكلموا عربي سبونسر البودكاسترز، لو بتتكلموا انجليزي سبونسر البودكاسترز. وعلى فكره بقى انا بشتغل مع مونستر امريكا، فلو ما عملتوناش سبونسر هنا هجيبكم من هناك. اتفضل. شكرا. بس لازم نطلع ناكل عيش باي مصلحه. انا كلمتهم على فكره. بس هو الوقت كان قصير. كلمتهم بجد 10% اي بروميس. بس فمونستر دلوقتي ان احنا مع بعض البارتنرشيب دي فتحت لي افاق كتير جدا وحاجات كتير جدا هتتعمل بقى في الفترة اللي جاية كبيرة جدا في عالم العربيات برضو. بالظبط. فانت جزء من التيم بتاع السباقات بتاعتهم، ولا هم عندهم ايه؟ يعني هم عندهم عربيات بيسابقوا بيها وكده ولا ايه؟ لا، هم عندهم البروجرامز بتاعت الريسنج لوحدها اللي انا هعمله معاهم مختلف شوية عن القصة دي. لو تسمعوا عن واحد اسمه كام بلوك ده كان أسطورة من أساطير الترفيه الموتور سبورت. كان بيعمل فيديوز وبيعمل طريقة سواقة كده معينة. فأنا همشي في الدايركشن ده. فأنت راجع لنا ان شاء الله. يس. هنشوفك في المرغني تاني ولا لا شوارع. لا على فكره موضوع المرغني ده كان فتره صغيره كده. ما يتحورش. لا هي كانت فتره صغيره. احنا كنا واقفين يا حبيبي في المرغني وانت اشرب بيبسي صاروخ ما كناش لسه مطلعين رخص على علمك. والله لو كان عندي رخصه كنت نزلت لكم وقتها، بس الحقيقه كان معايا سكيت بورد تقريبا كناش. كنت انت وعمرو ماجايفر زمان، انتوا اللي مكسرين كان مصر الجديدة بس ولا كان؟ لا احنا مصر الجديدة ومهندسين ونادي الشمس يعني خربتوها في كل حتة. كنا حلقة الوصل ما بين الشلتين قبل المطبات والحاجات. قبل المطبات. طب تعال نرجع لزمان قوي، بس عشان انا التشويق هياكلني. تمام. انا عارف ان انت دريفتر عظيم، والناس كلها عارفة ان انت يوردا دريفتر، صح؟ مظبوط. دلوقتي بتخش السباقات دريفتنج وحاجات كده؟ لا انا مبطل دريفتنج وسباقات بقالي 7 سنين. 7 سنين. بتعمل ايه بقى؟ بشتغل وبربي الولاد.
حلو السبع قوي. سنين اللي فاتوا منهم زياد هنعرفكم عليه في اخر الحلقه يا جماعه. واد زي القمر ما شاء الله، عنده 17 سنه عشان بس ما يشتغلش البنات ويقول لهم ان هو حاجه و20. ما تحمرش عادي، كلنا عملنا كده. انا عندي سؤال بس قبل ما نخش في كده، هو اتفضل. دريفتر دي اللي هي بالعربي يعتبر ايه؟ الكلمه المظبوطه بالعربي الانجراف. الانجراف. الانجراف ده يعني العربيه ماشيه بعكس الاتجاه والعجل بتعمل كاونتر ستير الناحيه التانية. فانتوا اللي العربية هو ماشية بيبقوا بجنب. قاعدين بيمشوا بيعملوا زي دوريات بالفرامل اليد وكده. حاجات شبه كده. اوكي، عشان بس اللي مش فاهم يبقى يفهم. احنا ممكن نسميك دريفتر لان انت عطوم منجرف الحقيقه في كل قراراتك، مبهدلني معاك اكيد. ماشي. فدلوقتي احنا كنا بنقول بقى، فانت عملت، احكي لنا كده بقى دلوقتي انت الكومباك ده، بعد الكومباك ده انت قبل كده انت بتقول انت كنت قاعد بتربي الشباب وطلعت لنا جيل جديد من الدريفترز. احكي لنا اكتر بقى، ارجع لنا لورا كده واحكي لنا القصة ده. انت عملت الكومباك ده امتى وبقالك كنت الفترة دي كنت بتعمل ايه؟ احكي لنا كده اكتر الفترة دي كنت بتعمل ايه؟ هو قبل ال7 سنين دول احنا كنت بخش سباقات وبخش دريفتنج، بطولات دريفتنج، وبمثل مصر بره، وبنبني عربيات وبنصنع عربيات هنا في مصر عشان نخش بيها بطولات والكلام ده كله. وبعدين عملنا اكبر بطولة موجودة في مصر كان اسمها باتل اوف ذا ويلز في 2017. من 2009 لحد 2017 الدنيا كانت ماشيه كويس قوي، وانا طول عمري كنت عايز الموضوع ده يبقى هو ده الكارير بتاعي، ان انا اقدر ادخل فلوس من الموضوع ده واصرف على بيتي من خلال الموتور سبورت وكده. طبعا الكلام ده في مصر كان ناس كتير جدا بتقول لي يعني الموضوع ده مستحيل عشان احنا ما عندناش صناعه رياضه سيارات اصلا. فانا قعدت فتره اتعلم ازاي هدخل فلوس من الموضوع ده ازاي. فنزلت ابيع بقى سبونسر شيبس واجيب شركات تسبونسر مي، لدرجه انه جيت في فتره ان انا بقيت اقدم في شغلانات في شركات عشان اخش از ماركتير، تمام، جونيور، اتعلم الشركات ماشيه ازاي والكوربوريشنز بتشتغل ازاي، وبخش جوه وبعمل علاقات عشان اعرف اجيب سبونسر شيب للسباقات. ده ف صايعه الحركه بصراحه. بس انا عندي سؤال، هو انت قلت في النص بنصنع عربيات؟ مظبوط، احنا بنصنع قطع غيار عربيات سباق وبنركبها في بعضها، تمام، وبنصنع الشاسيهات. بنصنع ولا بنجمع؟ بنصنع في مصر. في مصر. العربيات بتاعه الدريفتنج دي انتوا بتعملوها من الالف للياء؟ بالظبط. عبده فراس الشركه بتاعته دلوقتي بقت شركه، قبل كده كانت ورشه، وكل القطع اللي موجوده في العربيات انترناشونال ستاندردز، وعربيات بتكسب بطولات اقليميه هم بيصنعوا القطع نفسها؟ مظبوط. القطع نفسها مش المقصات والبارات والهاند بريكس. الموتور بنقفله في مصر. اوكي. انا قلت برضو اكيد ما وصلناش ان احنا بنصنع موتورات. لا، هي احنا قريبين جدا، هي بس عايزه شويه فلوس مش اكتر يعني لو حد حط فلوس مثلا طبعا. رقم محترم ممكن طبعا. يعمل مصنع كامل من اول موتور. طبعا، ده من بكره. يعني مثلا حاجه زي كده مثلا يعني حوالي قد ايه مثلا؟ يعني لو هنتكلم في مصنع صغير مثلا بتعمل فيه مواتير، وبتعمل فيه وعندك مكن CNC والكلام ده كله كاستنج، يعني بتتكلم في حته مثلا 60-70 مليون جنيه. عايزين يلا خش اقول لكم 60-70 جنيه مليون سوري سقطت محتاجين نقدم تاني في شركات الماركتينج. ده معناه ان احنا عندنا امكانيات اصلا، عندنا النولج نفسه كله موجود. المجتمع نفسه كله شاطر جدا وعندهم الموهبه دي. 60-70 مليون جنيه دول يعملوا لك مصنع صغير يعمل لك عربيه سباق كامله متكامله from A to Z. واو. واحنا دلوقتي العربيات اللي احنا بنعملها هل بتكسب؟ انت بتقول انها بتكسب اقليميا وبتكسب عالميا كمان ولا اقليميا بس؟ بتكسب. هشام الخطيب اخر مثال الموضوع ده، بطل العالم السنه اللي فاتت. يا سلام. يس. في ايه بالظبط؟ في الدريفتنج. بطل العالم في الدريفتنج ده بتعمل فين؟ بالعربيه اللي متصنعه في مصر. بتتنقل من بلد لبلد كل سنه. السنه اللي فاتت كانت في السعوديه في جده على تراك فورمولا 1. ده هطلعنا جامدين بقى.
ايوه يا ابني لا، عمال اقول لك يا ابني بس لا انت مصر ما تبقاش انسكيور خليك كده ناشف كده. انشف كده. في ايه يا جدع؟ ده احنا بنكسب بطولات عالميه بعربيات احنا اللي بنعملها. طب انا مش عارف اجيب عربيه، طب ما تعمل لي عربيه. This podcast is powered by VU, a mart in an app. وهقول لك على حاجه كمان ظريفه جدا، ان احنا في حاجه اسمها برمجه العربيات. احنا البرمجه دي بتحتاج سكيلز عاليه جدا. احنا عندنا اقوى تونر في العالم بكل فخر، اسمه سامح يحيى، طالع من مصر، عايش دلوقتي في دبي، بقاله حوالي 4-5 سنين في دبي. he's the number one programmer في العالم. هو اللي بيعمل السيستم بتاع العربيه، بيعمل بروجرامينج عشان يخلي العربيه اسرع. he's number one. زي بتوع الفورمولا 1 والحاجات دي، بيبقى فيه ناس متخصصين بالظبط كل حاجه في بس العربيه. هو متخصص عربيات شارع وعربيات دراج ريس، تمام. بعيد عن الفورمولا 1 دي قصه تانية. الفورمولا 1 is very sophisticated. طب بقول لك ايه معلش، عشان بس يعني فضل. طبعا احنا ملمين جدا بعالم العربيات، حتى اسال احمد وكيل، يعني انا ابهرته الحقيقه بالعربيات. عايزين نسيب لك مساحه بس تحكي للناس مش اكتر. ابهرته بالكاتجار اللي عندي كمان، وشدينا وعملنا قصص يعني. بس انا عايزك تشرح للناس، بما ان يعني وكيل هو اكتر بره العربيه وبيشرح العربيه وبتاع مش عارف ايه، انت اكتر جوه العربيه، سباقات ودريفتنج وحاجات كده. عايزين بس نشرح سريعا الاول ايه انواع السباقات. يعني انت دلوقتي قلت دراج ريس، ومن شويه كان في دريفتنج، وبعدين كان في مش عارف فورمولا. تمام اوكي. ايه بقى عشان الناس مش فاهمه. انا طبعا يعني بص الكريم وانت بتشرح. طيب مبدئيا في السيركت ريسنج اللي هو سباقات الحلبات، اوكي. ده ممكن يبقى عربيه عاديه طبيعيه جدا بمواصفات معينه، بتخش بتسابق عليها، اوكي. ده اللي انت كنت بتعمله على الحلبات. بالظبط. جوه الحلبات بقى في حاجه اسمها سنجل سيتر، اللي هو الفورمولا دي انا سوقتها، دي اللي هي قدام وورا اول. ايوه بالظبط. سوقتها على ياس مارينا، سوقتها في ياس مارينا، وسوقتها في اوتودروم اللي في دبي. بالظبط. هم دول البدايه بتاعت فورمولا 1. فورمولا 1 از ذا بينكل، اقوى حاجه. في بقى قبليهم بقى فورمولا 3 وفورمولا 2 واللي انت سوقتها دي بتهيألي اسمها فورمولا 3000. ايه ده؟ هي فورمولا 1 اول مره اعرف الموضوع. انت اخويا يلا وحياة ربنا، احنا طلعنا في حته تانية خالص. هو في فورمولا 1 و2 و3 وكل واحده مختلفين عن بعض. مظبوط. هي نفس الكونسبت. تحس ان هم شكلهم كلهم زي بعض. العربيه هي اللي بتفرق. الباور بقى اللي طالع من العربيه والامكانيات بتاعت بس ممكن يبقى في سباق فورمولا 2. ما هو في ده بجد ده موجود. بس هو مش مشهور زي سباقات فورمولا 1، عشان فورمولا 1 اسرع عربيات والاكتر بطوله ليها جماهيريه يعني. واي متسابق بيخش بيقعد يتعلم الاول، بيطلع مثلا فورمولا 3 في فورمولا 2. لا هو انت بتبتدي من الاول خالص من الكارتنج. ماشي اوكي. وبعدين من الكارتنج الجو كارتس دي اللي احنا بنركبها واحنا صغيرين، هم دول برضو. بالظبط. وبعدين من الجو كارتنج بتخش بطولات، وبعدين من بطولات الجو كارتنج بتخش بعد كده سنجل سيتر، وبعدين تاخدها ستيب باي ستيب لحد ما توصل لفورمولا 1. ده لو انت يعني بس هي 3 فورمولاز بس، فورمولا 1 و2 و3. يس. ولا وفي فورمولا فورد وفي فورمولا رينو وفي يعني. بس قصدي زي ما كريم قال، انت مثلا كارتنج بعد كده بتخش فورمولا 3، بعد كده بتبقى جامد قوي فتخش 2، بعد كده تخش 1، ولا ممكن من كارتنج ل1. ما هو حسب. ما هو الموضوع بص، هو رياضه السيارات هي معقده شويه، عشان الرياضه معتمده على انت معاك فلوس قد ايه، اهلك معاهم فلوس قد ايه، هيصرفوا عليك قد ايه. زي الجولف كده اغلى بكتير بقى. لا يعني بس قصدي للناس المريشه. ايوه بالظبط. طب اقفلوا يا جماعه خلاص ملوش صالح. فانت عندك من الكارتنج لحد ما تيجي توصل للسنجل سيتر، انت ممكن اهلك مثلا يصرفوا عليك بتاع 300-400 الف يورو. ماشي. في 3 سنين مثلا. في ال3 سنين. ايه ده؟ مش في العمر. لا لسه انا جاي لك. وبعد كده هتخش بقى سنجل سيتر من اوله كده. ليتس سي مثلا بطوله من البطولات في السيزون بحوالي 400 الف يورو. حلو. فانت على حد ما توصل لفورمولا 1 هتكون صارف لك مثلا طب ما احنا جبنا تمويل المصنع 5 يعني الموضوع غالي جدا، تمام. وقليلين جدا اللي انت بتشوفهم في فورمولا 1، قليلين جدا يعني. انت قلت لي ان انت دخلت قبل كده فورمولا بي ام دبليو. يعني انت معاك 300,000 يورو 400,000 يورو؟ لا فورمولا بي ام دبليو كانت في 2007 كانت. فانا اضطريت اعمل ايه؟ انا اضطريت ابيع بيتي، واياميها كنت متجوز
وكان الموضوع جنان يعني في وسط اهلي وفي وسط ومراتي وكلهم قالوا ده شخص مجنون مش عاقل عشان تعمل العربيه عشان تخش السباق. اخش السيزون. هو انا الفلوس اللي انت بتدفعها في العربيه ولا بتدفعها عشان تعرف تخش لا السباق؟ عشان تعرف تخش السباق. يعني انت بتدفع اشتراك لهم يعني؟ هم؟ طبعا بتدفع لهم هم. ايه ده؟ اوكي. وبعدين خلي بالك كمان انت لو العربيه اتخبطت حد جه خبطك من ورا مش مشكلتك خالص يعني مش الغلط طالع منك، انت لازم تدفع الدامج في السباق. في السباق تدفع انت ثمن الخبطه لو بالزبط. ماشي. بس احنا بنتكلم دلوقتي عشان اخش السباق لازم ادفع فلوس. طبعا. يعني مثلا هديك اكزامبل، عندك مثلا محمد حمدي في فيراري تشالنج، اوكي، ولد مكسر الدنيا. ايوه بتاع الباتمان. بتاع الباتمان طالع معانا على فكره حمدي. انا هكلمك، انا عارف ان حصل التليفونات بينك وبين حسين، انا هكلمك بس مسافر سفريه وارجع اكلمك على طول. حمدي جميل ومجتهد جدا واخد موضوع السباقات ده جد جدا. ده غير طبعا الحته بقى بتاعت البات موبيل وعربياته والكلام ده كله. عشان تقدر تاخد، هم بيسموها شراء كرسي في عالم السباقات، ان انت تشتري كرسي ان انت تعرف تسابق. ففراري تشالنج مثلا بحوالي 400,000 يورو 500,000 يورو في السيزون، 7 سباقات مثلا 8 سباقات. طب ولو خسرت خلاص بتاخد حاجه؟ لا حتى لو كسبت انت بتاخد ايه؟ ما بتاخدش حاجه. الفكره بقى بتاخد كاس. الرياضه دي مضحكه. غريبه هي. فانت حتى بص لو دي مش زي التنس بياخدوا 100 مليون دولار خالص بقى. فورمولا 1 بس التصيت ولا الغنى يعني؟ فورمولا 1 بس هي اللي فيها فلوس يا جماعه. ما هي المرغني عشان كده المرغني ببلاش. هي بقى الموضوع على فكره هو ادمان اكتر منه اي حاجه. بتبقى المتسابق ده لما بينزل بيركب عربيه السباق بيفصل. ففي ناس بتعرف تفصل راكبه خيل، وفي ناس بتعرف تفصل تلعب تنس. بس هو بيطلع فلوس من السبونسرز ومن ايه يا مان. ما هو طب ايه امال امتى بتعمل فلوس؟ ايه يعني القصه دي؟ بص انت دلوقتي let's say مثلا ناخد مثلا ابراهيم بدوي as an example، ولد عنده 16 سنه في بطوله لامبورجيني اوروبا. طبعا اهله دافعين السيت بتاعه اللي هو الكرسي بتاع البطوله. بس كسب اول سباق جاب مركز تاني، وتاني سباق جاب مركز تاني. فده شكله كده ليه مستقبل. فانت عشان لازم تعمل استثمار جامد جدا في نفسك او اهلك يستثمروا فيك، تكسب بطولات، وبعد كده بنشوف بقى موضوع مين هيجي يسبورتي ولا مين هيجي يعمل لك سبونسرشيب ولا. بس في متسابقين بيقعدوا بالسنين بيكسبوا برضو بطولات وكويسين جدا، بس ما بيجيلهمش الحظ ان هم يجي لهم سبونسر يشيل بقى من عليهم. يعني هديك مثلا اكزامبل برضو فورمولا 1. عندك مثلا فرناندو الونسو، هو الوحيد اللي جه اللي نزل مايكل شوماخر من على العرش في 2007 2008. تمام. كان سايق مع رينو. تمام. الراجل عشان نفسه يسوق لفراري، فلما جه عايز ينقل من رينو لفراري، فراري طلبوا منه يجي بسبونسرشيب، مش فراري هو اللي يجيب سبونسرشيب. فعمل ايه؟ فجابوا البنك الاسباني سانتاندر، هو جه سبونسرد الونسو، ودفعوا الفراري عشان الونسو يسوق مع فراري. فهي موتو سبورت اصلا هي معقده شويه عشان بسبب قصه الفلوس دي. يعني عشان احنا في مصر مثلا محتاجين عشان حد يوصل لكده لازم يبقى في شركات وشركات كبيره قوي، يا اما الحكومه تبقى دعميه اصلا، او يعني يا العيله ما هو ملهاش. وموضوع العائلات ده على فكره في العالم كله في الموتو سبورت حاجه معروفه جدا، ان انت بتسابق معنى كده ان انت اهلك السبونسر بتوعك. يعني لويس هامilton مثلا ده ابن زواد. لا بص بقى انا بقول لك، تيجي بقى في بقى 2% فورمولا 1 هم 2% 3%. انا مسكت في الغلبان. انت جيت انا مسكت في الغلبان اللي زيي. حسيت لويس هامilton ريد بول ريسنج بابا لويس هامilton مرسيدس. تمام. بابا تعب معاه جدا وهم صغيرين، وهو صغير، وبابا كان على قده جدا. اوكي. وكان بيشتغل 3 شغلانات عشان يقدر يوفر الكارتينج الاكسبنسز بتاعت الكاوتش والبنزين والفريق. وكان هو اللي بيروح ينقل معاه الكارت ويسوقوا ويروحوا يسافروا مع بعض وكده. فبابا كان في ظهره all the time و supporting him بفلوس اللي هم على قدهم. تمام. بس الولد كان شاطر قوي، كان شاطر جدا.
وكان هو الوحيد اللي في صناعه رياضه السيارات اللي هو اسمر، فكان مشواره اوريدي في هم من انجلترا. ففي الفورمولا 1 ان انت تلاقي واحد اسمر موجود في فورمولا 1 ما كانتش حاجه اصلا معتاده عليها خالص، فواجه تشالنجز كتير. فجي واحد اسمه رون دانيس كان السي او بتاع ماكلارن اياميها، هو اللي جه اتبناه وهو اللي اخده وهو اللي دخله فريق ماكلارن. بس ده بيحصل قليل جدا. انت بتتكلم في حاجه يعني جدا. بس بقول لك ايه والله، تحس ان هي جولف قوي يعني. اول واحد اسمه زي تايجر وودز وبتاع بالظبط قصص. عندك مثلا لانس سترول دلوقتي في فريق فورمولا 1 استون مارتن. انا من رايي المتواضع السبب ان هو موجود في فورمولا 1 عشان باباه هو صاحب الفريق. period full stop. ملهاش كده ولا كده. بس جايب فرناندو الونسو عشان يسند مع ابنه وهو اللي شايل الفريق كله على بعضه. عندك ابن مايكل شوماخر لحد النهارده مش عارف ينجح في فورمولا 1، مش عارف يخش فريق قوي عشان يسوق فيه. تخيل ابن الاسطوره. فهي رياضه السيارات كده حوالين العالم كله. فاحنا انت يعني بصراحه قلت لنا معلومات ما كناش متخيل يعني، انا ما كنتش عارفها خالص، مش متخيلها اصلا يعني. انا كنت بفكر بس انت بعد اللي انت قلته لي ده رجعت. ففي انا هجيب لك عربيه الريموت كنترول دي تلعب بيها في شارع مرغني وتلبس مطبات تعمل اللي انت عايزه. طب نرجع بقى لموضوعنا. احنا كنا بنتكلم على ان كل انواع الفورمولاز خلاص حطها على جنب. وبعد كده عندك WRC اللي هو الرالينج وورلد رالي تشامبيونشيب اللي هو بتاع الصحراء بقى والرمله والحاجات لا دي. لا WRC اللي هي الستيجز اللي هي العربيات بقى اللي بتبقى موجوده مثلا في الغابات اللي بتلاقيها بتنط عارفها دي. الطرق الضيقه دي حقيقيه خطيره. بص انا العيال دي حياتي مجانين، العيال دي مجانين رسمي. وبعدين بيبقى طاير كده، طاير فوق الارض كتير قوي. وبعدين في ملف انزل يا مان بالظبط انزل يا ما هتخيش. وفي بقى واد بارد كده او ست بارده ماسكه موبايل على الملف بتصور العربيه وهي طايره كده جايه عليها، وبعدين فجاه ينزل جدا ازاي جدا. وخلي بالك سواق الرالي تحط في عربيه فورمولا 1 هيسوقها، تجيب سواق الفورمولا 1 تحط في عربيه رالي مش هيعرف يسوقها. بس ده يعني واقعي. فدي اسمها ايه؟ RWS دي WRC تمام. فدي اللي العربيات الهاتشباك اللي هي ايوه اول ويل درايف اللي بتطير تمام. وبعد كده عندك لونج ديستنس بقى رالينج اللي هو زي دكار تمام. ده اللي بيتعمل في الصحراء بقى. ده اللي بيتعمل في الصحراء. ده اللي الاردن مشهورين بيه. ده السعوديه وقطر واحنا موجودين فيه ده. كان بيتعمل عندنا رالي الفراعنه زمان. لا قصدي احنا مصر عن تقال فيه. عندنا كوميونيتي صحراء هنا في مصر قوي جدا. بس ما وصلناش لليفل دكار يعني. أوكي. عندي سؤال فضولي جدا اتفضل. ممكن يبقى اصلا ملوش اي علاقه بالحلقه. اتفضل. عارف في السعوديه لما بيبقى العربيات اللي هي الباجيرو والفور باي فورز الكبيره دي وبعدين يقعدوا يطلعوا ديونز كده ده حوار ده حاجه ولا ده بس يهزروا؟ ده حاجه جدا زي عارف ده زي ايه؟ ده زي المرغني بتاعنا كده. بس دي مش بطوله. لا ده فنفنه بينزل. عارف انت اللي عارفه طبعا. بيوطوا الكاوتش ويقعد يطلع بالظبط. اللاند كروزر. بينزلوا بيروحوا يهزروا في الصحراء اخواتنا السعوديين يعدلوا عربياتهم ويطلعوا في الصحراء. وكنت قلت لنا برضو في نوع تاني اللي هو مش عارف اسمه ايه، بارلل مش عارف ايه ده، ولا كان في حاجه تانية كده. كان في نوع تاني برضو من السباقات اسمه مش عارف اللي هو زي بتاع اللي بيركنوا ده، مش عارف باركينج مش عارف ايه. عندك الكار بارك دريفت اللي هي ريد بول هي اللي عامله البطوله دي تمام. واشتهرت جدا في الشرق الاوسط وبقت دخلت يوروب دلوقتي وبقت وورلد تشامبيونشيب بطوله العالم دلوقتي. وبعد كده عندك التاندم دريفتنج اللي هو دي اللي هم بيدريفتوا جوه باركينج بالظبط، ويقعدوا يحطوا جراكن كده ومش عارف ايه بالظبط. ودي اللي مصر جامدين فيها بقى. احنا نعتبر يعني ده توب. احنا الجراجات عندنا، احنا في الجراجات احنا والاردنيين. تعال لي في الجراج بقى. الاردن احنا المصريين في الضيق اي حاجه ضيق. الضيق الشمال ده احنا بس تلاقينا. وبعد كده عندك الدريفتنج بقى اللي هو التاندم اللي هم بيمشوا جنب بعض دول. دي البطولات العالميه بقى بتاعت الدريفتنج. احنا بيمشوا جنب بعض العربيات الاثنين بيشدوا مع بعض وبعدين يتزحلقوا مع بعض وفي دخان طالع. لا في سباقات كده بيعملوها اللي هو من كتر ما هم معدلين فيها عشان يوقف بيطلع باراشوت. ده دراج ريسنج. ده جميل برضه. ده جامد. ده جامد. عارفه ده اللي هو في عربيات من كتر ما يا عيني هو حاطط موتور
جامد قوي على البادي بيجي يشد تلاقي تلاقي العربيه العربيه رفعت. عمل لا اتقلبت اصلا. بالظبط اللي هو يا حبيبي يا ابني وصارف كل ده وفي الاخر. بالظبط. رياضه امريكيه جدا. هي طالعه من امريكا. والمصريين نفسهم بقى يخشوا حته الدراج ريس. رجعنا بقى للايام المرغني اللي عملنا بيها الانترو دي، البدايه. طيب بص، طبعا ايامها ما كان ولا كان في تراكات في مصر ولا كان في اي حته تتمرن فيها. تمام. فالشارع كان هو اللي بننزل نتمرن فيه، هو الملعب، هو ده الملعب. والاوتو كروس مصر كان بيتعمل 3 مرات في السنه، فاحنا عشان نتدرب لاوتو كروس مصر كنا بننزل الشارع. ما كانش فيه حلبات تتمرنوا فيها؟ مفيش حاجه خالص ولا حتى ساحه. احنا بنتكلم في سنه كام؟ بتتكلم 2000 2001 99. هي صلصه. هو صلصه. ثالثه اعدادي اولى ثانوي في الحته دي. ولا حتى ساحه انتظار نتدرب فيها. فالشارع هو ده كان الاوتلت، نتمرن وبعد كده ننزل السباق اوتو كروس مصر. اوكي. فانا ليه بقول لك المرغني كانت فتره عشان باشمهندس عبد المنعم الصاوي هو اللي كان بيعمل اوتو كروس مصر. تمام. فبعد ما الموضوع ابتدى يكبر معايا في السباق، عشان اوتو كروس مصر كان اياميها كان خلاص الترند بتاعه بيقع، فجماهيريا كان بيقع. فانا كنت بلعب في الشارع، فالشارع عمل لي قاعده جماهيريه رهيبه. احنا كنا منها. تمام. ده بجد. فلما كنت بقيت اروح السباق الجمهور كان بيجي السباق معايا. ايوه. فالباشمهندس عبد المنعم الصاوي قال لي يا سري ما دام الموضوع بقى كده انت ما ينفعش تلعب في الشارع تاني، عشان احنا بنطلع رخصه رياضيه من نادي السيارات والرحلات المصري تابع لوزاره السياحه وزاره الشباب والرياضه. فقال لي اللي انت بتعمله في الشارع ده مش هينفع، لو انت عايز تكمل معانا اوفيشلي وتبقى بطل مفيش شارع، انسى الشارع خالص. ومن ساعتها، فعشان كده بقول لك المرغني كانت فتره صغيره بس يعني. بس كان ممنوع طبعا. وبس يعني كنت شقي يعني. كنت شقي قوي، كنت بزياده. بس الفضل كله يرجع لباشمهندس عبد المنعم الصاوي لما هو اللي قال لي انت عايز تبقى بطل ولا عايز تبقى شوارعجي. بس هو زي ما انت قلت فعلا، هو كان في فتره كده كانت قلبت موضه فجاه، قصه السباقات الاوتو كروس والسباقات. انا فاكر حتى ايام مارينا زمان بالظبط كان الناس تروح وقت السيجال في أيوة. في الجراج بتاع السيجال ده، وكانوا يقعدوا يعملوا السباقات اللي هناك الاوتو كروس بس دي سباقات كلها اوفيشال وليجل. دي قانونيه جدا. ده باشمهندس محمد عبد المنعم الصاوي. اوكي. الشارع كانت فتره بس كده، وبعد كده بطلنا خالص ننزل. بس الشارع كان عشان انتوا كنتوا عايزين تتدربوا للسباقات اللي انتوا بتخشوها اللي هي الليجل القانونيه بالظبط، بس مش عارفين تتدربوا فين عشان تبقوا احسن، فكنتوا بتستعملوا الشارع. بالظبط كده. اوكي. وبالتالي كان في بقى فانز بيجوا في الشارع ويقفوا على جنب مرغني الناحيتين. بالظبط. كان مجتمع كامل. ايوه. بس وخلي بالك المجتمع ده كبر قوي دلوقتي المجتمع، بس اللعب في الشارع قل جدا. عشان احنا من ساعة لما بقى الموضوع قلب معانا بروفيشنال وبقى لينا سبونسرشيبس وبقى في شركات انفولفد والكلام ده كله، بطلنا اول ما لقيتوا الملجأ ان انت حاجه تقدروا تعملوها صح فخلاص ما يعني مش لازم بقى. دلوقتي بقى في اماكن تمرين، بقى في اماكن بالظبط. اوكي. مصر اتغيرت جدا عن زمان يعني. طيب ايه اللي حصل بقى لما نزلت كنت تلعب في الشارع وكانت غير قانونيه، وبعدين حصل احنا كنا فجأة بنسمع كل شوية رامي سري وماجايفر وبتاع وفي سباق وفي حاجات، وبعدين فجأة كده في اختفاء. هو اللي حصل فترة المرغني واوتو كروس والكلام ده كله، وبعدين ابتديت اكسب السباقات من اوتو كروس. الناس لسه كانت برضو بتجري في الشارع. تمام. احنا بطلنا نجري في الشارع، بس كان في لسه شباب كتير جدا بتجري في الشارع. فكان حصل جارية في طريق المطار، اكيد انتوا سمعتوا عنها القصة دي. سمعنا عنها يس. واتنين كانوا بيسابقوا بعض، وطبعا كان في جمهور واقف بيتفرج وانا منهم، واحمد وكيل برضو كان واقف معانا يوميها، واصحابنا كلنا واقفين، والولد صاحب العربية الماستنج راحت منه ودخل في الناس، فقد السيطرة على العربية، فقد السيطرة ودخل في الناس. فكان موضوع مؤلم جدا يعني، المنظر حتى كان صعب جدا طبعا.
والاثنين الولاد هربوا. فبعد الحادثه وبعد بقى الاسعاف ما جت والناس تلم الناس من على الارض وكده، روحت بيتي، وتاني يوم جم اخدوني من البيت بتهمه ان انا اللي كنت سايق وهربت. وانت اصلا ولا كنت سايق ولا حاجه خالص، انا واقف بتفرج مع ويكا واصحابنا وكلنا بنتفرج. وخلي بالك كنا كمان عمالين بننبه يا جماعه مش هينفع وقفوا عشان اللين بتاع المطار ضيق جدا. الناس بقى مش واقفه على الرصيفه، لا هي واقفه في الشارع وما فيش غير لين واحد هو اللي فاضي، كلهم بشر بقى، ناس كده وناس كده، ما فيش غير لين واحد. فالبيمايه لما عدت الولد اللي ورا لما شاف من الناس هو اتخض، فراح راكب فوق الفرامل، ما قدرش يسيطر على عربيته، فالعربيه راحت وخبطت الناس. بس وبعد كده قصه بقى الاتهام، طبعا جريمه قتل، وبعد كده ان انا اللي كنت سايق، وبعدين اثبت ان انا ما كنتش سايق، وبعد كده راحوا متهميني بتنظيم السباق. ودي بقى الفترة اللي كانت صعبة جدا بقى، كانت سجن طرة وعنبر جرائم نفس وبس الحمد لله يعني الموضوع عدى وأثبتنا براءتي بس اتعلمت أنا من التجربة دي كتير جدا. قعدت قد إيه؟ قعدت 45 يوم. 45 والموضوع خلص، طلعت انت بريء الحمد لله. وطلعت على يعني طلعت عيد من السجن على طول على عمرو أديب القاهرة اليوم. واتعمل لي اعتذار رسمي على التلفزيون وان احنا ما ينفعش ولادنا يتهموا بحاجات احنا ما عندناش دلائل عليها. والموضوع عدى، بس انا من بعدها قلت لا كفايه مصر. دي كانت قضيه راي عام صح؟ راي عام جدا جدا جدا. والولدين فين بقى؟ الولدين ولد سلم نفسه هنا في مصر، وبعد كده الولد التاني هرب بس تشكل لجنه من النيابه. هي دي على فكره هو ده الموضوع اللي خرجني. انا ما كنتش، انا المحامي كان بيجي بيهيئني نفسيا ان انا ممكن اخد 25 سنه و15 سنه. وكان بابا كان بيجي لي السجن وبيقعد معايا بقى القعده دي. حبيبي على فكره في احتماليه ان انت يحصل كذا ويحصل كذا، انا بديك بس السيناريوز كلها عشان تبقى عارف احنا رايحين فين، تبقى مهيئ. عشان الرأي العام كان بص مبهدلني ومبهدل عيلتي كان الرأي العام ضدك في الاول خالص. شايفين شباب طالعين يجروا بيعرضوا الناس للخطر بس وبعد كده الموضوع ابتدى الاهرام ابتدوا يفهموا ان انا مظلوم، والرأي العام الاصحاب بقى طبعا والمجتمع العربيات كلهم عارفين ان انا مظلوم. فلما كنت بنروح بركب عربيه الترحيلات ورايح المحكمه، المجتمع رياض السيارات كله كان بيبقى جاي، فالمحكمه كلها شايفه الزحمه واللي بيحصل ونحن بنحاول نثبت براءتنا. عمرو بقى هو اللي كان واخد الناحيه الثانيه بقى. فعمرو كان مع اهالي الضحايا وحقه. عمرو أديب حقه وحق اهالي الضحايا ان هم عايزين حقهم. بس هم كانوا موجهين كل الاتهام عليا انا، لان انت اللي ممسوك. انا اللي ممسوك بالنسبه لهم يعني، عشان بقى نثبت ان انا ماليش دعوه بالقصه دي، والناس اللي تسببت في المشكله دي هم دول. اخذت مننا بقى وقت، والاهرام ساعدونا جدا الصراحه، والاخبار برضه. واثبت ازاي ان مش انت اللي منظم؟ انت كل الحاجات وقعت الا التنظيم بتاعي، لان هو بالظبط يعني انت كنتش سايق، دي كانت سهله بالظبط. بس التنظيم دي اثبتها ازاي؟ اتشكل لجنه من النيابه، ودي حاجه ممكن تسالوا فيها برضو. يقول لك ان اول مره في تاريخ مصر في القضاء ان يتشكل لجنه تطلع تسافر بره تحقق بره. دي كانت القضيه دي مع الشخص اللي هرب بالظبط. وهو كان شخص دبلوماسي كمان. فاللجنه اتشكلت وسافروا، وكان ايهاب بيه انا فاكره لما رحت له النيابه قال لي بص لو انت مظلوم انا في ظهرك لحد الاخر، انا مش هسيبك، بس فعلا يا رامي لو طلعت انت ليك يد في اي حاجه استحمل بقى اللي هيحصل. وخرجت من مكتبه يوميها من عربيه الترحيلات على السجن،
ومش عارف بقى انا مصيري ايه بالظبط. وكل يوم بقى اقرا الجرايد، نشوف بقى الراي العام بيقول ايه، ردود الافعال ايه. روز اليوسف وقفوا جنبنا جدا. احنا ما نعرفش حد على فكره، يعني مش قصه بقى علاقات وبتاع مش عارف ايه، لا احنا فعلا الناس وكانت واقفه جنبي لله. ما هي خلاص، هي اول بتهيالي لو انا فاهم صح، اول ما الموضوع بيخش في راي عام ما بيبقاش فكره انت تعرف مين وما تعرفش مين، بالظبط لان هو بالظبط بيبقى راي الشعب، هم رايهم بالظبط. ايه في اللي بيحصل. والناس بالظبط. اللي انت تعرفهم اصلا ما بيبقوش عايزين يلمسوا الموضوع عشان مش عايزين يخشوا في القصه. جدا طبيعي. جدا جدا. ف لما الولد سلم نفسه على البيت بيتك، هو طلع على البيت بيتك، سلم نفسه على البيت بيتك في البرنامج. وبعد كده تاني يوم جالنا السجن. وبعدين بعديها باسبوع جالك ترى برضو معاك؟ جالي ترى. دخلت السجن وكان عنبر 4-1، مش هنسى الرقم خالص. فاول ما فتح العنبر شميت ريحه زفاره كانت صعبه قوي طالعه من جوه. كانت الناس بقى بتطبخ عشان الفطار وكده. فالريحه نفسها كانت خطفتني. كان في لمبه سهاري والناس كلها نايمه. بس دخلت بقى العنبر واتعاملت في العنبر. كان احساسك ايه بقى وانت داخل؟ بص، هي الخطفه الاولى دي انت بتبقى، انا وقفت يعني، انا دخلت وقفت في مكاني والشنط على الارض. وفضلت واقف، ولا عايز ابص شمال ولا عايز ابص يمين. وشكلي غريب جدا يعني، انت داخل العنبر واقف ولا عايز تبص كده وبص كده. فبان انه اوكي ده واحد بقى ايه مستجد. ممكن نشتغله. مستجد. بس من الناحيه الشمال كده قلت لك واحد بيقول صوته بيقول لي خد تعال انت منين يالا؟ قلت له انا من الماظه. قال لي ايه ده، انت زميل انا جاري. قلت له بص انا مش من الماظه قوي يعني، انا من ارض الجولف في الشارع اللي قصادك على طول. قال لي برضه زميل. حاسس ان احنا غلط ان احنا نضحك في الحته دي، بس اوكي. دايما بتوع هليوبلس لما يبقوا يعني كنا ننزل اي خناقه اي حاجه يقول لك انت منين، تقول الماظه. مش هتقول انا هو من بقى مرغني مثلا. هو طلع من الماظه نفسها. اه اسمه سامح، ربنا يمسيه بالخير، عشان الراجل ده وقف جنبي جامد جدا. بعد ما هت عليك في الأول. لا راجل جدع جدا. وبعد خلي بالك انت في السجن فلوسك هي سجايرك. فطبعا هم. طب ارجع بس، بعد ما قال لك انت منين قلت له الماظه؟ قلت له الماظه. فقال لي طيب تعالى بقى طلع القرايص. فقلت له تمام. فبطلع قروستين مارلبورو. قال لي لا 3. قلت له لا، ما هم في الحجز قالوا لي 2. فقال لي يا باشا هم 3، مش عايز تسكن. قلت له تمام. دي قال لي حمايه يعني ولا عشان السرير؟ لا، ما انت لازم يسكنك اه سرير. وقلت له تمام، ما انا هسكن بالقروستين. فقال لي لا، انت هتسكن بالقروستين وعندك في كمان ميه سخنه. ده واحد من المساجين. ايوه ده هو اللي بيسكنك في العنبر. ايوه ده بالادميه. الريس يعني. ده الريس. ده بيته يا باشا. فقلت له ميه سخنه بتاعت ايه؟ قال لي يعني لما تصحى الصبح كده تلاقي قدام الحمام في جردل الميه سخنه، ولا انت مش عايز ميه سخنه؟ قلت له لا تمام ميه سخنه تمام. فقال لي طب 3 قرايص. فاديته ال3 قرايص. وبعد كده ندى واحد عرباوي قال له نضف له المكنه. طلع نضف وتمام. وطلعت قعدت بقى فوق، كان فاضل بتاع ربع ساعه على الفطار. طلعت بقى قعدت مربع. وفتحت النوتة. وايه بقى مش عارف بقى ايه اكلم مين ولا اعمل ايه. فابتديت اكتب. المشكله بقى في العنبر ده كان كميه الصراصير اللي في كل حته. طبيعي بقى، طبيعي ان انت كل الفرشه بتاعتك بيبقى فيها صراصير ماشيين على الحيطان وبتاع يعني. طبيعي. بس بالنسبه لي مش طبيعي. فانا قاعد بقى كل شويه عمال ايه اعمل كده واعمل كده واقف على السرير دور تاني. فبقى شكلي في العنبر مش بقى شكلي غريب. باين يعني ايه اللي انت بتعمله ده؟ فلقيت لك واد راح جاي كده اسمه رامي برضه ربنا يمسيه بالخير. قال لي ايه يا زميلي، ما بالراحه على فكره، دول حبايبنا يعني، دول زمايلنا، مش ما ولا بيعضوا ولا دول نضاف على فكره يعني. كبر دماغك يعني عشان انت عامل منظر وبتاع. انزل بقى تعالى افطر وبتاع. بس فعدت. وبعدين
تاني يوم على الصبح الساعه 6 الصبح بيبان العنبر خبطت جامد. نمت انا بقى على السرير اللي عليه الصراصير ده. والعنبر ده فيه كام واحد؟ كنا حوالي 50 مثلا، بس عنبر كبير يعني 50 بس مش زحمه، بس عشان هو كبير. وبعدين البيبان العنبر قعد تخبط بقى جامد وبتاع، في ايه يا جدعان، في ايه، في ماتش كوره. عرفت تنام اول ليله؟ شويه مش قوي، ما لحقتش يعني. فضلنا قاعدين كده، هما بقى بيغنوا وبيطبلوا وبتاع بعد الفطار وكده، وانا قاعد بتفرج من بعيد. ف رامي ده بقى جه قال لي بقول لك انا هجيب لك القرايص بتاعتك وبتاع، تعالى بقى احكي لنا قصتك عندي في المكنه بتاعتي. طلعت عنده في المكنه بتاعته بقى، التكدس بقى كان كله هناك، والسراير بتاعتهم نظيفه، ما فيهاش بقى ولا صراصير ولا فيها بتاع لقيته يعني عشان هم هناك بقى لهم انا كنت مرمي في العنبر بقى الناحيه التانية. هو العنبر كبير قوي قوي. للدرجه دي يعني. انا مرمي الناحيه التانية والتكدس هناك جنب تلفزيون صغير كده، فهم اوريدي منظفين حواليهم وحاطين بقى طارد للصراصير وحاجات كده متعاملين هناك بالظبط. فقال لي بقى تعالى احكي لنا قصتك وبتاع. فقعدنا نحكي وكده، وكان هو رامي وطارق في قضيه واحده. دول قصتهم قصه حصل خناقه في المنطقه وبتاع، وبعد كده جم الاهالي بيجروا وراهم، هم نطوا من عماره لعماره. واحد نط جاب عرف يعدي الناحيه التانية، والتاني نط نزل اتكسر دشدش 100 حته، بس بعد ما كانوا اوريدي عوروا واحد، فالاتنين بقى اتاخدوا. بس رامي ده بقى جاب لي القرايص بتاعتي من سامح وقال لي مفيش الكلام ده وبتاع، بقول لك ايه، انت هتقعد في المكنه بتاعتي، انا بس كل اللي عايزه منك بنطلون ترنج. قلت له ماشي دن. قال لي خلاص بنطلون الترنج بتاعي. قلت له خلاص دن. راح قال لي طب ماشي شويه وكده، لقيت لك جايب لي 3 قرايص. قال لي بص بقى انت في حمايتي هنا النهارده، يعني انت من النهارده انت في حمايتي. طلعت له بقى بنطلون الترنج الابيض وكانوا بقى اهلي بيبعتوا لي بقى ايه جبن على لانشوهات على بتاع مش عارف ايه. انتوا اي حاجه في السجن بتبقى عمله. السجاير هي السجاير هي والترنج عملتها. يعني ده الترنج شالك من الترنج ده ابجريد. اه ف بس فتاني يوم كان ماتش كوره، عنبر جرائم نفس ضد عنبر مخدرات. وبعدين ماتش كوره انتوا ماتش انا كوره فاكر. اوكي أيوة، ماشي. فرامي قال لي ايه تلعب معانا وبتاع. قلت له العب معاكم ماشي، بس انا بقف جون، انا طول عمري حارس مرمى من وانا صغير. قال لي باش تمام جدا، عشان احنا ما عندناش اصلا ايه حد يقف جون اصلا. المهم كسبنا الماتش ده 4-0 وانا من نوع الحراس المرمى اللي هو بيترمي بقى وبيعمل حركات وشلوزات وبتاع، فطبعا حبوك. بص بقينا اصحاب بقى من جدا بس انا المعامله اتغيرت 200%. طبعا ما انت كده وريتهم. بقيت بقى حارس مرمى طبعا بتاعهم، وبقينا اصحاب. في حاجه اسمها عنبره، لما حد بيجي يسيب السجن في حاجه اسمها عنبره دي اناشيد بقى وحفله وطبل. انا اتعمل لي حفله عنبره في حياتي عمري ما هنساها. السجن كله كان بيغني وبيطبل وبيرقص، كانت حاجه رهيبه يعني. اتعلمت ايه بقى؟ اتعلمت وسط. انا كنت طول عمري بنام مش صبور خالص، ما اصبرش على حاجه ابدا. صبر بقى. قربت من ربنا جدا. وكمان في نفس الوقت اكتشفت ان انا بعرف اكتب، والكتابه دي خدمتني في شغلنا بعديها بكام سنه. وعلمتني بقى الحاجات بقى طعم الحريه ده انت ما بتفهموش وما بتفهمش ده مش مقدره قيمته ايه غير لما بتتحبس، غير لما يتاخد منك. بالظبط. فقيمه الحريه دي اتعلمتها جامد جدا برضو. عشان خلي بالك انا قبل السجن برضو كنت شاب طايش جدا وايجو عالي جدا عارف تحس انه ايه السجن قرص عليك، او بالذات كمان ان انت كنت فوقك كان في مرحله كمان الناس كلها بتتكلم عليك، فانت بالزبط. كمان حاسس ان انت اللي هو النجم. انا تمام بالظبط. بس نزلت على الارض. نزلت على الارض بالظبط.
والسجن ما كانتش مش الحاجه الوحيده اللي بعد كده بقى كذا موقف نزلني على الارض يعني. الكلام ده كله في 45 يوم؟ بالظبط اوكي بالظبط. ده 45 يوم اللي هو من اخر التحقيق بالظبط بس واول لما اللجنه راحت طلعت قطر وعملوا التحقيق هناك وقعدوا مع الشاب القطري وقال لهم وسالوه ايه علاقتك برامي؟ قال لهم انا ولا اعرف رامي ولا شفت رامي، ده انا وفلان الفلاني اللي عملنا بس هم اخدوا الكلمتين دول بس وخلاص. كان تاني يوم عدل بقى من السجن على طول على عمرو اديب عدل. كفاره يا صاحبي حبيبي. اهلك استقبلوك ازاي بقى؟ تقريبا ال 45 يوم دول عدوا كانهم 45 سنه. كانوا كتار. يعني ابويا الله يمسيه بالخير هو اصلا كوربريت طول عمره وريسك مانجمنت بقى واستراتيجي ومش عارف ايه وبتاع. قلب حيطه في البيت كلها عباره عن نوتس، ستيكي نوتس وبلان A وبلان B وات اف بالظبط. قلب حيطه كامله وكان كل يوم بقى يعمل اجتماعات ويجيب اصحابنا فيها بقى وبتاع. هنتعامل مع انهي محامي وهنتعامل مع مش عارف ايه، طب مين هنطلع نقول ايه نرد على عمرو اديب نقول ايه، طب مش عارف ايه. طب يعني انت ابوك زيه زي ابو لويس هامilton كده وقف في ظهرك؟ وقف في ظهري في المحنه دي طبعا لحد ما طلعت منها. طبعا. واول ما طلعت قلت خلاص كفايه مصر بقى مش قادر، فقررت تطلع بره مصر بقى. بالظبط. قلت بقى كفايه مصر كده. رحت فين بقى؟ رحت البحرين جنب حلبة البحرين الدولية بقى. قلت لازم ابقى موجود جنب حاجة ليها علاقة برياضة السيارات واشتغل. هي البحرين كانت زمان هي الوحيدة اللي هي الوحيدة بالظبط. انت عارف ان انا بقى سوقت عربية في البحرين فورمولا كانت BMW. هي دي البطولة اللي انا دخلتها. والله هي دي العربية. كنت بصور برنامج كده كنا بنصور في الحلبة دي فعلا. فقالوا لي لو عايز ايوه هي دي العربية. دي رعب خطيرة. بس انت ضخم قوي انك تخش في. لا دلوقتي اوكي وقتها كنت اوكي ماشي. بس انا في مرحلة لسه الخسسان يعني لسه. رحت عملت ايه بقى في البحرين؟ رحت البحرين عمياني خالص بسي في، ورحت بقى اقدم في شغل على شغل هناك. اي حاجه ليها علاقه سنه بالعربيات؟ اي حاجه ما كانتش يعني. رحت قدمت في حلبة البحرين الدوليه قالوا لي ما فيش اماكن والاولويه للبحرينيين وما فيش اماكن دلوقتي للاجانب. رحت قدمت في DHL واترفضت. وبعد كده رحت قدمت في شركه صيانه عربيات. قالوا لي طيب ماشي هنرجع لك تاني وبتاع. وانا اديت نفسي مثلا 15 يوم في البحرين اقعد الف اشوف. ففي يوم كنت ماشي في سوبر ماركت لقيت مجله عربيات اسمها اريبيا موتورز. شلت المجله اشتريتها دخلت بصيت لقيتهم كاتبين في الصفحه الاولى وي ار هايرنج، احنا بنعين ناس. كلمتهم تاني يوم رحت عملت معاهم انترفيو اون سبوت. حبينا بعض جدا وعرفوا بقى قصتي بالسباقات والعربيات بتاع. فقالوا لي يعني بتعرف تكتب عندك اكسبيرينس في الكتابه؟ اتعلمت اكتشفت ان انا في السجن بس هي بس اتعلمت. خدت ورك شوب ورشه كتابه في عنبر النفس. تعليم ذاتي حضرتك. بس فقالوا لي طب اعمل لنا ارتكل كده. كتبت ارتكل عجبتهم جدا. ابتديت شغل في المجله. بعديها ب3 شهور بقيت رئيس تحرير المجله. بعد 3 شهور؟ بعد 3 شهور على طول رئيس تحرير المجله. مانجنج اديتور مش عارف ازاي يعني. وبعد كده ادوني عربيه ادوني عربيه شغل بالمره. ادوني عربيه ايه اللي حاجه معينه؟ ادوني بس عربيه يعني عربيه كيا. مش مهم حتى لو ادوك توك توك يعني هو مين بيشتغل في مجله بيدوله عربيه؟ وبقى رئيس تحرير في 3 شهور. بس كنت عايش في يعني صاحب كانت كام صفحه المجله؟ لا كانت مجله محترمه. وبعدين صاحب المجله كان عنده هم عندهم كومباوند بتاعهم تمام. اول 3 أسابيع قعدني في بيته جوه بيته. ايه ده؟ فضلي اوضه سمير اوتشي الله يمسيه بالخير. طب انا ممكن اقول حاجه معلش هقطعك بس انا دايما بقولها. انا كنت بصور برنامج وانا صغير كده عن 16 سنه كان اسمه سوكا ستارز. كان برنامج كوره وبتاع. فواحده من البلاد اللي رحنا عملنا فيها اوديشنز كانت البحرين. حلو. لو احكي لكم قد ايه يا جماعه البحرين ناسها طيبين خطار طيبين بطريقه تحس ان انت هو انتوا بتشتغلوني
هو انتوا هتخطفوني بالظبط. هو انتوا هتسرقوني فاهم. في يوم كنا بنصور وانا طلعت قررت ان انا هطلع اتمشى كده في زي حاجه شبه مول كده بره الحلبه. حلو. وبعدين كنت عايز اروح وفجاه اكتشفت ان انا معيش فلوس. تمام. فبسال الناس عايز اروح الاوتيل الفلاني، والله العظيم واحد وقف لي تاكسي ودفع له فلوس، وواحد تاني هو اللي عارف الاوتيل ساق قدام التاكسي اطمن ان انا وصلت الاوتيل. ده؟ جمال. والله العظيم. ايوه بحرينيين جمال. وانا انتوا بتعملوا كده ليه؟ هو في هو انتوا ايه ملايكه من بلد الملايكه فاهم؟ ايه عمري ما رحت. طبيعتهم كده. واو. فقعدك في بيته 3 اسابيع. قعدني في بيته 3 اسابيع وفضلي اوضه. وبعد كده بعد 3 اسابيع قال لي بص رامي احنا we're expecting يعني child يعني مراته منتظرين طفل فهستأذنك بدل بس ما قاعد عندي بس في البيت هنقلك هي حاجه مش مقامك خالص بس يعني مع الوركرز مع العمال البنجلاديشيين والهنود وكده. قلت له على فكره ولا فارق معايا اي حاجه، انا شغال في المجله ومبسوط وبكتب تقارير بقى لحلبة البحرين الدوليه من خلال المجله. طب وانت كرئيس تحرير ما كنتش واخد مرتب كفايه انك تأجر اوضه او بيت او كده؟ يعني كان في بس انا كنت لازم ابعت حوالي تحوش. لا نص مرتبي لازم ابعته مصر في بيت مفتوح في مصر. فانت ساعتها كنت متجوز ومخلف. كان زياد خلاص. كان خلاص زياد كان. فانا كنت لازم ابعت عزيزو المرتب حوالي نص مرتبي كنت ببعته. كانت برضو اول مره اخش في حته بقى ان انت ازاي تقرص على نفسك وتضحي وبتاع. كانت لسه بس طبعا كانت على قلبك زي العسل ساعتها جدا جدا لان انت ولا لسه فارق معايا لسه طالع من مصيبه ولا فارق معايا طبعا. وبعدين انت من عنبر ما بالظبط لسه طالع من مصيبه يا باشا. مع العمال صباح الفل جدا عسل يعني. ما عنديش اي مشكله خالص. حتى لما كنت باجي استحمى كنت الاوضه كانت صغيره قوي لدرجه ان انا كنت لازم احط مشمع على السرير وانا بستحمى. بس كانت تمام ما كنتش متضايق. ما كنتش متضايق خالص يعني عادي. واشتغلت في المجله وبعدين شفت بقى فورمولا BMW هيبتدوا سيزون وبتاع وقفشت بقى انا عايز اخش فورمولا BMW كمتسابق. بالظبط. في صاحب المجله بيقول لي يا ابني انت شغال في مجله على فكره، انت مش مليونير يعني عشان تروح بس قلت له طيب. خدت قرار كلمت امي قلت لها بقول لك يا ماما انا عايز ابيع البيت. مصر عشان تخش تسابق. عشان اخش سابق. لا حول ما بتعلمش ده ما بتعلمش. لا بص بقى يعني قرارات كان فيها ريسكس عاليه جدا بس ما انا اللي كان في حاجات كده في دماغي كنت اللي هو هتعمل. بس بقول لك ايه انا اللي عاجبني في كل اللي انت بتقوله ده بالذات ان انت تعرف انت عايز ايه جدا ومهما هيحصل جدا من زمان خلاص اللي هو. وده على فكره حاجه ناس كتير بتقعد تدور عليها طول عمرها. فانت اصلا مزبوط. نوعا ما يعني انا عارف لسه هتبقى لسه طالع من حاجه مصيبه بس نوعا ما انت محظوظ اصلا انت اتولدت عارف انا عايز ايه. انا هو ده. انا ايه اللي عاجبني بس مستغربه جدا ان انا لو حطيت نفسي مكانه يعني ان انا دخلت وبحب العربيات ودخلت السجن وبتاع ومش عارف ايه واتبهدلت وطلعت. انا لو انا طلعت خلاص باشا انا لو شوف مش عايز هعيش في الصحراء بحيث ان انا ما اشوفش عجله مش عربيه. فان انت طلعت واشتغلت في مجله عربيات وبرضه عايز تخش في فورمولا ده انت خلاص عارف ان هو ده السبب ان انت موجود هنا مزبوط. على الحياه. عارف لما دايما بقعد اقول للناس انت اهم حاجه ان انت تعرف انت موجود هنا ليه. انت عرفت انت موجود هنا ليه وخلاص ومقرر. مظبوط. فبعت البيت. بعت البيت طبعا. بيعت البيت دي كانت يعني سببت مشاكل. والولد ده قاعد فين؟ طب لا ده البيت وانت فيه ولا ده كان حط على المشمع. احنا كان عندنا بيت صغير تمام. ده اللي احنا كنا قاعدين فيه وبنجهز البيت الكبير. أيوة. عشان ننقل فيه. فقررت ان انا ابيع البيت الكبير. اوكي. بس بعنا البيت ودخلت فورمولا BMW وكسبت. جبت مركز تاني في السيزن كله.
اياميها بقى انا اول ما ابتديت كنت فاكر ان انا بعد الموضوع ده خلاص انا هبقى بطل عالم بقى، والناس والسبونسر هتيجي تجري ورايا ومش عارف بعد ما ايه كسبت وبتاع. فورمولا بقى. جبت مركز تاني. ويا جماعه كفايه فلوس كده لو سمحتوا. بالظبط. وبعدين اكتشفت بقى يعني ايه رياضه سيارات، انه مفيش الكلام ده. انت لو عايز تكمل بقى كمل بقى، بيع بقى كمان 200 3 4 يعني بيع كليتك. بيع بالظبط. طب بيع والفورمولا أي انت حاجة. دخلتها دي كانت بكام؟ كانت اياميها الكورس نفسه كان ب20,000 ريال، بس ده كان ايام بقى لما كان الدولار والجنيه اصحاب قوي يعني. كانت اخوات. الدنيا في 20,000 ريال دول اياميهم. ده كان الكورس بس. والسباق ب25. يعني 45 كده ايه ده سباق. لا ما انا بتكلم 45 الاثنين على بعض. وبعدين انت عندك بقى 9 سباقات. ايه ده؟ ما انت 9 سباقات بقى ماشي، وعندك كاوتش بقى، وعندك انت بقى دخلت إيه ده؟ 9 إيه ده؟ سباقات. ما دخلت موسم. فانت السباق ب 25 في 9. في 9. فانا مين بقى طب اللي والعربيه؟ العربيه ما انت ده شبه ايجار العربيه. السباق بالعربيه. شاكيب راكب اللي بيغيروا لك العجل بس لا العجله يعني انت لو دوست فرامل جامد والعجله عملت لوك وحصل سبوت على العجله هتحاسب على العجله. حد جيك خبطك من ورا الوينج بتاعك اتكسر والديفيوزر اتكسر، هتشيل ال 4000 يورو كده صباح الفل. فانت بجد مأجرها اللي هو اي حاجه عليك تمام. وفي بقى الاف اي هناك يعني لو حصل حادثه بيحصل تحقيق، بياخدوك بيحطوك في اوضه ويروح واخدين التاني وحاطينه في اوضه. بس تحقيق رياضي بقى. بس فالتجربه بتاعت البحرين دي علمتني يعني رياضه السيارات جدا، وعلمتني كمان صناعه محتوى السيارات والصحافه بتاعت السيارات. ده سنه كام بقى؟ 2007 8. اوكي 7 و8 وحته من 9. وبعدين المجله ادتني فرصه بقى ان هم بقوا يصرفوا على سفرياتي، عشان احنا كنا بنتعزم من الشركات. هم شركات بتعزمنا عشان تغطي حاجه. فبقيت اسافر ببلاش وبركب اجمد عربيات في الدنيا. تمام. والمحتوى بتاعي رجع تاني موجود على السوشيال ميديا بعد ما اختفيت فتره، بقى فيه ريليفنسي تاني وبس بشكل تاني. صحفي سيارات المره دي، وبسابق برضه في نفس الوقت، وبكتب المجله، وبشتغل بعمل PR للبحرين انترناشونال سيركت. فالدنيا كانت لذيذه جدا، انا كنت مبسوط جدا. والمركز التاني ده ما لا خلاص بقى مركز تاني. برافو عليك. برافو عليك. الف مبروك. الف مبروك. هاتوا الكاس. حطينا الكاس. يلا شلت الكاس نزلت اشتغل بقى عادي جدا. ارجع بقى تاني. عايز تاني؟ طب ادفع تاني. مفيش بقى تاني بقى. يا جماعه مش صدق الرياضه دي مضحكه قوي. لا رهيبه رهيبه. يعني اللي عملها عبقري، ضحك على كل المتسابقين باللي بيتفرجوا بالجمهور. انت فاهم؟ انا اصلا عايز اخش في البيزنس ده على فكره. بصراحه مش هو الوحيد المستفاد. واخد 25,000 من كل نفر. بس بقى في كام واحد؟ احنا كنت 20. شوف عمل له كام بقى؟ 20 في 25 في 9. ده كده سامع بس بقول لك ايه، الموضوع مش مربح خالص، عشان انا فتحت اكاديميه رياضه السيارات قبل كده، فهحكي لك فيها عليها. طب ليه الرياضه دي موجوده يا جدع؟ هقول لك. هو انت كده ولا واحد مستفاد من لا في طبعا في يعني الشركات الكبيره طبعا يعني عندك كاوتش. لا المانيفاكتشرز طبعا الشركات هم دول وحشين. ميشلين تشخين الدنيا طبعا. فبعد البحرين قررت ان انا خلاص هرجع مصر. وحشني بقى بيتي والولاد كنت واخد بريك بقى وعايز ترجع تاني يعني. بالظبط. وبعد كده رجعت فتحت مجله في مصر. تمام. اسمها اكستريم موتورنج. وعملنا مجله خطيره. وعملنا فريق قوي جدا، وكانت حاجه لسه بايونيرنج جدا. كان في 2009 2010. ولمينا بقى كل المجتمع رياض السيارات، مجتمع السيارات لميناه في حته واحده في مجله. وكان في اخر المجله في كاريكاتير كده، كان كرتون 4 صفحات بتتكلم كل كل عدد كان بيطلع بقى ناس من الكوميونتي وهزار وضحك وبتاع. فالمجله كان ليها شعبيه جدا كويس. وفي نفس الوقت ابتديت اسابق. رجعت سابق تاني بقى اوتو كروس مصر. تمام. بعت بيت برضو تاني. انت ماشي بتبيع. بعت بيت تاني عشان افتح المجله. اخويا بقى غيري خالص يعني. هو بيبيع حاجته اصوله، بس بيروح بقى انفستد في بيزنس. هاجر كندا
طبيعي طبيعي، أخويا بني ادم طبيعي جدا. آه. تمام. فرجعنا فتحنا المجله، وبعدين رجعنا سابقنا تاني، وبعدين ريد بول كاربر دريفت جت مصر، كسبت السباق ده، رحت مثلت مصر في لبنان. رجعنا تاني سنه عملنا العربيه اللي هي ال1 ام في 8، كانت اول عربيه. ايه بقى قصه العربيه الغريبه بص هي مش العربيه M3 يا جماعه؟ لا، ال1 ام هي 1 سيريز. تمام. بي ام دبليو في 2011 عملوا موديل منها اسمه 1 ام، فحطوا لها موتور 6 سلندر توربو. تمام. وسموها 1 ام. حلو. جيرمي كلاركسون بتاع البي بي سي توب جير. تمام. لما سألها قال انا بعتبر العربيه دي احسن عربيه ام اتعملت في الوجود. حلو. تمام. اللي هي ال1 سيريز. ال1 سيريز بالظبط. وبعدين في اخر حلقه قال تخيلوا بقى لو العربيه دي فيها موتور الام 3 8 سلندر. حلو. دي كده هتبقى عربيه اسطوريه. تخيلات كلها في برنامج اصلا انجليزي في انجلترا، بعيد عننا خالص، مالناش دعوه اصلا بيه يعني. تماما. نقرا الترجمه بالعافيه. حلو. وبعدين مره واحده كنت قاعد في كافيه، وحد جه قاعد معايا قال لي رامي في شركه زيوت نازله مصر جديد، عايزين نعمل لك سبونسر شيب بيست على البطوله اللي لسه كاسبها من رحت مصر بالظبط. فعايزين نعمل عربيه بوم. تمام. فقلت لهم طيب ادوني يومين كده نفكر ايه اللي ممكن يتعمل. قلت لهم ان انا معيش حاجه تانية تتباع خلاص. لا خلاص كفايه بيع بقى. لا الحمد لله بقى ان هم يعني اخيرا بقى في حاجه اسمها حد هيجي يصرف عليه، راعي جاي يصرف. بالظبط. بس بنينا اول ما عملنا ال1 ام الفي 8 كانت اول واحده تعمل في العالم، وعملت ضجه في العالم كله. انتوا اللي عملتوها؟ بالظبط. يعني انتوا رحتوا سمعتوا كلام MBC 2 توب جير. ايوه. وهو قال عايزين نحط موتور العربيه دي في العربيه دي، قمتوا انتوا رحتوا جبتوا العربيه دي وحطيتوا فيها الموتور بالظبط. قال كلم لي سعيد سمكره في الحرفيين. لا اللي طلع يعني احلى حاجه في الموضوع كله طلع انه الموتور نزل في الحوض بلاج اند بلاي من غير اي حاجه تظبيطات. العفشه كلها بتاعت العربيه الاي 92 اللي هي الام 3 ركبت بالمسمار، ما حركناش. طبعا جيرمي كان عنده بعد نظر جدا. تمام. بس بي ام دبليو عمرها ما هتيجي تقول لك ان ده يركب على ده. مش عايزين يقطعوا نفسهم يعني، عشان العربيه دي لو نزلت بالفي 8 ما حدش هيشتري الام 3 طبعا. خلاص. طلع ان الشاسيه بتاع ال1 سيريز هو شاسيه اي 92 بس اقصر حاجه بسيطه جدا، حاجه قد كده. فكل اللي احنا عملناه قصرنا الشكمان حته قد كده، وقصرنا الكردان حته قد كده. كل حاجه تانية كهرباء ميكانيكا عفشه موتور كل حاجه بلاج اند بلاي ركب على طول. فدورنا على طول في اخر 2011 بعد ما جيرمي كلاركسون قال لك العربيه دي لو فيها الفي 8 هتبقى عربيه اسطوريه. طب وجيرمي عرف؟ اكيد عرف، عشان العربيه دي بقول لك عملت ضجه وورلد وايد. هو جيرمي مش بعيد حاجه في الحرفيين. الفورمز كلها وورلد وايد كانت بتتكلم على العربيه دي. واحنا بعد ما عملنا العربيه دي بقى فيها بعديها ب6 شهور البروجكت ده قعد بقى يتكرر بقى في المانيا وفي انجلترا وفي امريكا، كله بقى يعمل نفس بالظبط. فاحنا دخلنا البطوله التصفيات مصر، كسبنا بالعربيه دي وعملت ضجه قويه جدا، وعملت فلوس حلوه جدا من السبونسرشيب اللي جالي منه. الحمد لله اخيرا. وبعدين بقى ايه، اشتري بيت بقى. بالظبط. ممكن اشتري بيتي. لا روح بقى ايه، خد بقى الفلوس، روح اصرف على المدارس، ظبط بيتك، ظبط دنيتك، كل طلبات بيتك. فانا اتحطيت في مود خلاص this is my career. اخيرا انا بطلع فلوس من القصه دي. تمام. كان عندك ساعتها كام سنه؟ 12 32. اوكي. يعني السجن كانت نقطه بدايه جدا. بس بعد ال1 ام بقى الانتصار ده جينا ننقل العربيه في بطوله الشرق الاوسط، النهائيات بقى ضد 14 بلد. فروحنا نقلنا العربيه من القاهره على الاردن دي اللي هي الام 1. ال1 ام بالظبط. ال1 ام عشان الام 1 دي عربيه تانية خالص. انا بتلخبط عشان انا عندي الام 1 وعندي ال1 ام بس هم راكنين جنب بعض، فدايما بيحصل لخبطه خفيفه. اوكي. فراحت النويبع
واحنا طلعنا على البحر الميت بطياره وهي بتاخد بقى البخره السريعه بالظبط العباره العباره. سوري. العباره. بس نزلنا الاوتيل. الشباب بقى عربياتهم كلها، كل العربيات عماله بتيجي، كل بقى قاعد بقى بيلمع وبيتصور، واحنا بنعمل انترفيوز وبتاع، وانا بقى مستني عربيتي فين. كل شويه نعمل تليفونات، السواق ما بيردش. يا اخوانا في ايه؟ جالي تليفون سري، عربيتك اتقبض عليها. ايه؟ اتقبض عليها واتبلغ عليها ان ورقها في مشكله. تمام. مشكله ايه؟ قال لك العربيه ممسوكه في الجمرك ببلاغ. بلاغ ايه يعني ايه؟ بلاغ ان حد العربيه مبلغ يعني. أيوة، حد إن فيها مبلغ إيه؟ ان العربيه دي ورقها مش مظبوط. اوكي. وهي كان ورقها مش مظبوط. كان ورقها تمام. بص ال1 ام مش عارف ليه التمام اللي طالع منك هفهمك. حاسسها مش تمام. لا هفهمك. ورقها تمام. لا هفهمك. العربيه دي في منها الهاتشباك وفي منها بشنطه. تمام. فاحنا شلنا الحته الهاتشباك، الحته الزياده اللي انت كنت بتقول عليها. الحته الهاتشباك، وركبنا الحته الشنطه. ماشي. بس في مصر كان زمان الناس كانت فاكر ايام الانصاص والعربيات الانصاص. العربيه الانصاص، ايوه. كانت اياميها كان ترند ان العربيات الانصاص وبتاع ومش عارف ايه. معلش انا هزيت راسي بس انا ما اعرفش ايه العربيه الانصاص. لما كانت جت فتره في مصر زمان 2000 من 2007 لحد حوالي كانت في 2015 الحرفيين فجاه كله يقول لك ده نص عربيه بي ام 100 318 نازل. التجار كانوا يعني العربيه تبقى نصها حاجه ونصها حاجه. لا يعني التجار كانوا بينزلوا انت عارف العربيات اللي قطع الغيار بتنزل لك مصر. القانون بيقول لك لازم تقطعها نصين وتقطع سقفها عشان ما ينفعش تستخدمها، كنت مدخلها قطع غيار. لا ما كنتش اعرف الصراحه. تمام. أوكي. فكان في ترند في مصر خصوصا في المناطق معينه وفي السباقات، الشباب بقت تلحم العربيات في الورش اللي هي انصاص دي، تقوم جايب لها سقف وحطه وبتاع عشان ما تبقاش قطع غيار، تبقى هي عربيه بالظبط، وتلحمها وبتاع وكل حاجه وكانوا بيجيبوا ورق بقى وبتاع ويظبطوا فهم افتكروا ان العربيه دي كده. هم مش افتكروا، هو حد جه بلغ فيا بلاغ دايركت وما استخباش. يعني هو مش بلغ البلاغ واستخبى، هو بلغ البلاغ وحصل مواجهة وانا في الاردن. ده حد انا كنت شغال معاه بدون ذكر اسامي. هو صاحبي دلوقتي بس، وكان صاحبي زمان. حصل ما بيننا مشكلة شغل، تمام، في السبونسرشيب وكده. ملبسك راح جاي قال لك خد يا سري. وكنا مخلصين حق. رجعتوا صحاب تاني؟ رجعنا اصحاب تاني. امتى بقى؟ لما بعد المشكله دي راح عمل عمره وهو قدام الكعبه، راح مكلمني وهو بيعيط بقى، حقك عليا انا اسف، انا مش عارف ايه اللي انا عملته ده ومش عارف ايه فسامحته. على فكره في الاخر كان الموضوع كنا مختلفين على 20,000 جنيه حاجه كده متخلفه يعني. كنا وخلصنا هو الشغل ما نفعش، ما عرفناش نكمل مع بعض، فخلصنا حق بعض. اخد فلوسه وانا خدت حقي، وهو كان داخل سبونسر للعربيه وبتاع، اخد فلوسه فجي في الاخر كده قال كلمه غريبه جدا. قال لك النهارده 400,000 جنيه اللي جاهز يخلص، بكره 450,000 جنيه. يعني انت لما جبتش فلوس النهارده وجبتها بكره هيبقى 450,000 جنيه. وهو اصلا يعني كان راجل قوي، ذو سلطه يعني، بس احنا في الاخر صحاب كلنا في بعض يعني. فكلنا اخدناه بهزار يعني انت بتتكلم في ايه يعني. بس فرحت طبعا، انا خرجت من الميتنج ده بضرب اخماس في اسداس. انا كل اللي في دماغي انا عندي بطوله، ولا هممني بقى ولا 400,000 جنيه ولا بتاع، بس هجيبهم منين؟ قعدت الف بص شوارع مصر بالليل، الف عمال افكر اكلم مين. رحت مكلم واحد صاحبي قلت له كان لسه شركه زيوت جديده لسه نازله مصر، وكلمته قلت له انا محتاج اتكلم مع صاحب الشركه دلوقتي، محتاج اقابله دلوقتي، انا عندي emergency. رحنا كان الساعه 11:30 بالليل. الراجل مشكور يعني نزل وقعد معايا، قال لي في ايه؟ قلت له حصل معايا كذا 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 وانا عندي بطوله، والسبونسر اللي معايا
الموضوع قلب شخصي وعايز يسحب وعايز فلوس كلها. في الاخر خالص حصل ايه؟ هو العربيه جابت بيع واحد في شرم الشيخ ب$700,000 جنيه. فالراجل قال لك ايه ده؟ طب ما ده احسن بكتير ابركلي ان انا اتاجر في العربيه بدل بقى شغل الدعايه والسبونسرشيب ولا بس ده ما كانش الاتفاق ولا كان في العقد ولا اللي كان. فهو ال$700,000 جنيه هو كان عايزك يا اما تشتري العربيه دلوقتي حالا منه يا اما هو يروح ماشي. بالظبط. عملت ايه بقى في الاردن؟ بص بقى، الراجل ده قعدت معاه نص ساعه، طلع شيك، قال لي بكره تاخد الفلوس وتروح ترميها في وشه، واحنا السبونسر بتاعك شركه زيوت بقى المنافسه. ايه ده؟ المنافسه بتاعته. حلوه دي. ولا بص ولا عقد ولا ورقه ولا امضه ولا اي حاجه. إيه ده؟ راجل بص توب. ده بحريني الراجل ده ولا مصري جميل. انا حاطط انا هسافر البحرين اصلا، هنقل حلوه. وقف معايا وقفه رجاله الصراحه. بس طلعوا لك العربيه بقى؟ لا بص بقى اللي حصل ايه، ان هو بعد ما دفع لي الفلوس رحت دفعت الفلوس كل الكلام ده وانت في الاردن؟ لا انا في مصر. انا كل ده. طب ايه اللي حصل في الاردن؟ ما هقول لك. فلما راحت لما واحنا في الاردن العربيه خلاص محجوزه. تمام. طب انا راجع بقى رايح العقبه اطلع عربيتي، انا قفشت. هتشقلب بقى جوه. انا مش ما بعرفش اقعد في مكان واقف مستني اشوف ايه اللي هيحصل حواليا، لازم اتحرك ان شاء الله. بص اقعد امشي بس كده. فقلت انا هركب تاكس واطلع من البحر الميت على العقبه. طب رايح تعمل ايه؟ انا رايح اطلع عربيتي. فكل اللي حواليا اصحابي والدنيا ومراتي اياميها وبتقول لي يا ابني ما فيش حاجه اسمها تطلع عربيتك، هيتقبض عليك. انا رايح اطلع عربيتي. ركبت التاكس، فضلت بقى ماشي 3 ساعات، وتليفونات بقى كل شويه تليفونات، صحابي عمالين بيكلموني يا سري اوعى تروح هناك، يا سري يا سري دي قضيه، يا سري بقى روح ارجع ركز في البطوله، شوف لك عربيه نأجر لك عربيه نعمل اي حاجه. وانا قافش طلعت على العقبه، لقيت العباره امتى؟ قال لي بكره الصبح، واحنا البطوله بكره. تمام. فقلت خلاص دي اول ساين كده انه الموضوع خلاص. فكلمني واحد صاحبي اسمه أباني، ربنا يمسيه بالخير. الراجل ده كلم لي حد في الأردن، أحمد دحام. أحمد دحام بالمناسبة بطل الشرق الأوسط دلوقتي، ومن أقوى السواقين الموجودين في الشرق الأوسط. اتصرفوا لي في عربية بس كانت لسه طالعة بالورشة، لسه ولا ترشت ولسه ما اتجربتش، ولسه ومعظم القطع الغيار اللي فيها صيني، فمش ريلايبل قوي. فاللي هو بس يا رامي يلا اي تمثيل مشرف وخلاص يعني. ماشي. طلعت في التجربه، اول ما طلعت اولاني تاني تراك اصلا الكوبلن اللي ورا اتكسر. تمام. عبده فغالي صح منظم البطوله قال لي رامي عندك 5 دقايق، بعد ال5 دقايق خلاص يعني مش هتعرف تجرب التراك. المهم صلحوا لي الكوبلن. بص الاردنيين اقوى ناس في الموتور سبورت بجد. انتوا في حته تانية خالص على فكره، احنا متعلمين منكم. وانا اقول السواقه اللي انت فيها دي يا ابني يلا الشقاوه اللي انت فيها السات يلا كده اتفضل معلش. بس وبعدين انا نزلت جربت العربيه كده لفه، وبعدين تاني يوم انا اول مره اسوق العربيه واول مره اركب عربيه توربو والعفشه بتاعتها ناشفه كده وهيدروليك هاند بريك وبتاع، اللي هي عربيه اردني جدا. احنا متعودين على عربيات ايه مهلبيه شويه، هناك عربيات تاخد وتدي معاك كده. بس نزلت بقى اول تراك، لسه بجرب بقى التراك، جبت مركز تاني في اول تراك. هما 3 هيتس بس. التراك التاني برضو جبت مركز تاني. طبعا انا كل ده انا في ذهول، مش مصدق اصلا ايه اللي بيحصل يعني. وبعد كده جينا خلصنا التراك الثالث، انا وما بيني وبين الاول كان فرق نقطة ولا حاجة، وجبت مركز تاني على الشرق الاوسط. فالقصة كلها كانت قوية جدا بالنسبة لي وبالنسبة للجمهور وبالنسبة للناس كلها، عشان كل اللي بيحصل بقى
في العربيه اتحجزت، وان انا بحاول ارجع تاني البحر الميت وكل دوكيومنتد بقى على السوشيال ميديا وعلى الفيسبوك. فالناس كلها كانت متابعه ايه اللي بيحصل. فكان انتصار قوي جدا بالنسبه لي. رجعت بعد كده مصر، دخلت بقى كذا بطوله بسبونسرشيبس، فبقت خلاص حياتي بقى الكارير بتاعي. خلاص بقى رعاة شغالين معاك بالظبط. وساعتها هي دي كانت الوقت اللي كان فيه الطلعه بتاعه الاوتو كروس والحاجات دي في مصر؟ لا كان ولا كانت هديت؟ لا كان ريد بول كارباك دريفت بقى هو خلاص اوكي. انا عندي سؤال معلش. هو عبده فغالي ده اللي هو قصير كده شويه، شعره اصفر كده شويه، وكان عنده برنامج وبتاع؟ ايوه مظبوط. انا طلعت معاه في البرنامج بجد والله. والله خطير. بنصوره في لبنان. ايوه عارف البرامج اللي بيقعدك جنبه في العربيه ويقعد ايوه وكده يشوف بقى هتخاف ولا لا، في العربيه النيسان. في التراك الكارتنج. طيب ايوه أيوة. هو عبد كان جنب فغالي. الاستوديوز بتاعت MBC، كنت انا وقتها ايوه بصور اكس فاكتور بالظبط. قال لهم الاستوديو فوق في الجبل أيوة. والتراك تحت. هو ده بس ده هو ده. لبناني. لبناني. انا فاكر قلت اردني. لا لبناني. هو السباق كان في الاردن. بس هو السباق بيلف المنطقه بقى كلها. اوكي. بس فطلعت تاني وابتدت وابتدت الدنيا تمشي حلو في الرعاة جدا وابتدى بقى. يخش فلوس. ورجعت مصر بقى باستقبال جماهيري رهيب في المطار. بين قد ايه ان الرياضه دي ليها شعبيه. فسهلت على حياتي جدا بيع السبونسرشيبس. طبعا انت بتخش على شركه وبعدين توريهم استقبال المطار وتوريهم السوشيال ميديا انجيجمنت وتوريهم. it was a done deal يعني. كان فابتديت تكمل انه ابتدى يبقى الرعاة والدنيا ماشيه حلو جدا تمام جدا. جيت بقى ابتدت الدنيا تحلو جدا. فاعتمدت على الشغلانه دي ان هي خلاص دي بقت الشغلانه بتاعتي. خلاص. زي ممثل كده بياخد طريقه، زي لعيب الكوره خلاص بياخد طريقه، ده شغله. تمام. الترند بتاع الدريفتنج ابتدى يقع. كل شويه ينزل. فالشركات زهقت، ابتدت تسحب فلوسها، وبعدين تقول لك we're not interested. الانجيجمنت ابتدى يقل. فانا كرامي ابتديت احس انه اوكي، لا الموضوع ابتدى يحصل فيه تراجع. وعدى عليا سنه كل بقى اللي انا عمال اصرف منه، الفلوس اللي انا عملتها عماله بتخلص. فجيت في حته كده البيت اتاثر جامد. اضطرينا ان احنا يبقى فيه انفصال. تمام. وبعد كده فلوسي ما بقاش فيه فلوس، ولا بقى فيه بيت ولا فيه عربيه ولا فيه، عشان كنت معتمد كل الاعتماد كله على الرياضه. فجينا في 2016 قررت ان انا خلاص هسيب الدنيا دي. وقعدنا قعده عائليه كده جاده جدا، كانت جد جدا. وابويا كان فيها واخويا، واتكلمنا وقال لك خلاص كفايه بقى موتور سبورت، كفايه رياضه. اطلع على كندا عند اخوك وابتدي بقى حياتك من هناك تاني، وسيب عيالك هنا. واول لما تظبط نفسك هناك خد ولادك. ده وانت عندك كام سنه بقى الكلام ده في 2016 بالظبط 36. بس اخدنا القرار ده ومشينا في الاجراءات، ويلا هجرة كندا. وعملنا كل الاستعدادات. وحتى كنت متكلم مع زياد ومفهمه خلاص ان انا هعمل كده. وبعد فترة هتجيلي. وبعد كده كنت باكل في لوحدي في مطعم في يوم، وجالي مكالمة تليفون من واحد اسمه اسماعيل فؤاد. قال لي رامي انا كنت قاعد في ميتنج امبارح واتقال انه عايزين يعملوا بطولة وجاي اسمك في الموضوع، فانا رشحتك. فقلت له بص، اي حاجه ليها علاقه بالموتور سبورت مش هعملها انيمور، خلاص اقفل الموضوع ده تماما. قال لي يا سري انت لازم تروح تقعد مع الناس دي. قلت له يا ابني انا خلاص بخلص ورقي لكندا ومهاجر، انا هسيب قال لي طب انت مش هتخسر حاجه، روح اقعد معاهم. رحت قعدت مع كريم حافظ في الكوربه. انا عارف كريم حافظ. قال لي يا سري احنا عايزين نعمل كذا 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 كذا، احنا عندنا حاجه اسمها باتل اوف ذا باندز، وعايزين نعمل باتل اوف ذا ويلز. كريم حافظ كان في ريد بول ساعتها ولا ايه؟ لا اصحابه في ريد بول. اوكي. كريم حافظ طول عمره فيليب موريس.
وبعد كده فتح الشركه بتاعته اللي هي كالت. ايوه صح. فقال لي يا سيري عايزين نعمل باتل ذا ويلز، عايزك تعمل لي كونسبت وبتاع ومش عارف ايه، ونعمل بطوله وقصه حياتك، وندخل قصه حياتك في الموضوع، وهو ده اللي هيبقى الهوك ومش عارف ايه ورياضه ومستقبل رياضه وبتاع. قلت له بص الكلام كله جميل تمام، بس انا حياتي كلها عندي دلوقتي اتجاهين، يا هكمل هنا يعني معنى كده ان انا لازم ابقى واقف على رجل على الارض صلبه، فانت لازم تاخد الموضوع جد ان انت تمضي معايا عقد، وبالعقد ده جواه شروط وشروط جزائيه لو شروط جزائيه وفي فلوس وفي قصص، ان انا اسيب قصه كندا دي كلها واحول حياتي كلها ابقى معاك، انت لازم تبقى راجل جد. قال لي طب بص يا رامي سيبك مني، تعالى قابل الشركاء بتوعي كريم ابو غالي وعثمان زرقاني ونقعد مع بعض نتكلم. قعدنا اتكلمنا لقيتهم رجاله فعلا دغري وعايزين يشتغلوا وعايزين يعملوا البطوله دي. عملنا حته دين بطوله كسرت الدنيا لدرجه انه خلاص انا حسيت بقى ان ده المستقبل، اللي هي باتل اوف ذا ويلز. هي باتل اوف ذا ويلز. والوسط بتاع العربيات كله بالرياضه السيارات كله خلاص كله بقى قال لك خلاص اخيرا وصلنا للليفل اللي احنا نقدر نقول ان في بطوله محترمه في مصر. فعملنا البطوله كان فيها كذا ديسيبلين، كان فيها سبيد وكان فيها دريفتنج وكان فيها جيمكانا، فكانت بطوله وسي بي سي مين سبونسر، ومعانا دي اتش ال ومعانا باتروناس على شغل عالي، وهم اوريدي كونكتد، الشباب كونكتد جدا في السبونسر شيبس. فبقيت انا اعمل لهم البرزنتيشنز ونعمل الار او اي هيجي منين والبرودكشن، وعملنا بطوله خطيره. جينا عشان نبيعها بقى سيزون 2 صرفنا عليها كتير جدا في سيزون 1 فلما جينا نبيع سيزون 2 مش كريم ابو غالي قال مش هشتغل سيزون 2 غير لما ترجعوا اللي احنا صرفناه. فانا وحافظ نزلنا حاولنا بقى نبيع سيزون 2 بس نجيب فلوس اللي احنا صرفناها من سيزون 1 ما عرفناش في اول سيزون ده كان 18 تمام، فاحنا عملنا 17 نزلنا حاولنا نبيع 18. باتل اوف ذا باندز نجحت قوي واتباعت الاتصالات، فالرجاله شايفين ان في عندهم بلاتفورم شغال قوي جدا وفي بلاتفورم ستراجلينج، فنفضوا بقى الويل شويه. قال لك ده هياخد لسه وقت شويه بقى. عدى 19 ما عرفناش برضو نهت، جت 20. احنا بقى في 19 كان في بيعه جايه في السعوديه وكنا هننقلها سعوديه ونبتديها من هناك وريجنال تشامبيونشيب وكده، وبعد كده كورونا جت خبطت في القصه دي فوقفت. انا بقى من 17 اول ما ويلز وقفت انا رجعت تاني نفس القصه تاني، نفس الدوريه تاني. برضو قصه فقررت ان انا هشتغل مع اخويا، ودلوقتي داخل على 7 سنين شغال مع اخويا، بدير معاه الشركه اللي في كندا من هنا. وبعد كده من 3 سنين دخلنا بقينا شركاء تمام، ومن ساعتها وانا عارف اكمل حياتي الطبيعيه بدون رياضه السيارات. فحياتي استقرت جدا من 17 لحد النهارده تمام، بس انه موتور سبورت خالص مفيش بقى في بقى تربيه الولاد، عشان اضطريت ان انا اربي ابني الصغير لوحدي. مامته كان عندها ظروف شخصيه، فانا اضطريت اخد الولد وهو صغير قوي، فربيته بقى، كنت بصحيه بقى بحميه وباكله. فيومك متاخد ما بين تربيه وشغل. فانا الصبح تربيه ولاد، ودي تمرين دروس ذاكر ساينس بروجكتس اعمل، وبعد كده اشتغل بقى من بالليل من 6 ل1:30 كل يوم، وبأجل سبت وحد. فالسوشيال لايف خلاص والموتور سبورت صفر، وباتل ذويز بنحاول لسه موجوده في طبعا في الخلفيه موجوده في الخلفيه طبعا. وفي نفس الوقت بقى بنعمل ميتينجز، يعني بقالي 7 سنين بعمل ميتينجز الصبح اي حاجه ليها علاقه بالموتور سبورت، مع ديفلوبرز كبار عايزين يعملوا ريس تراك، مع حد عايز يعمل بطوله، في اكتيفيشن مع كلاينت عايز يتعمل بتاع. بس انا بقالي 7 سنين مش باين
فالكلاينتس كلها خلاص بقى خلاص. رامي has been حاجه حصلت زمان وخلاص بقى انتهى الموضوع. فولادي كانوا متاثرين جدا بقى بالقصه دي عشان هم شايفين ابوهم حاجه كبيره قوي في الوسط ده وفي الرياضه دي، وكانوا عايزين يرجع باي طريقه. فاحنا بقالنا داخلين على 5 سنين زن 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 يا بابا ارجع ارجع ارجع. مش مهم على فكره، ومش مهم لو ما اكلناش على فكره، مش مهم. هم مش فاهمين الموضوع الابعاد ايه. ف لحد ما ربنا كرم، وبعدين خدت شويه قرارات كده انه المايند سيت بتاعي لازم يبقى جواه موتور سبورت ان بارالل بالبالانس، ان انا ما يحصلش الدروب ده. فانت هتشتغل زي ما انت وتاخد بالك من شغلك، وفي نفس الوقت ان بارالل تعمل قصه الموتور سبورت، فتبقى شغال في الاثنين في نفس الوقت. شغال الاثنين. فلما مونستر جت ده طبعا هو ده، هي دي كانت فرقعه بقى بالنسبه لنا خالص طبعا. يعني خرجتك من فتحت لك باب كل احلامك اللي انت عايز كنت تحققها بقالك 20 سنه، هم دول البارتنرز اللي هتعرف تحقق بيها كل احلامك. ف it was a very very happy. انت عارف. طب انا اقول لك حاجه انت تليك ما Very تعرفهاش happy بقى. ending. انا بشتغل في شغلي مع واحد صاحب، واحد بشتغل معايا يعني كلاينت، يعني واحد بعمل معاه شغل يعني، بس هو في امريكا. هو كان اصلا بيشتغل في مونستر، وبعدين كان مونستر كانت واخده قرار ان هم اصلا مش هيخشوا في الموتور سبورتس. تمام. فلما قلت له ده هيحصل كذا كذا كذا، ده هم بيفتحوا مونستر النهارده، بيفتحوا في مصر ودخلوا في الموتور سبورتس، واعرف حد هو اللي ماسك بقى، هو كأنه الممثل ليهم في الحتة دي في العربيات. الولد استغرب قوي، قال لي انا كنت بزن عليهم زمان وما كانوش موافقين، وكان هينزلوا بفيوري. ايوه بالظبط، بس وهيبقوا في الكوره فقط. بالظبط. فالحمد لله. قال لي اللي حصل ده يعني الدنيا مشيت لوحدها، ان الكلام ده مشي. قال لي انا مبسوط والله ان ده حصل، الحمد لله. انا قلت اقول لك ده، شوف تعرف كمان ان في حاجات بتحصل من ورا جدا انت ما تعرفهاش جدا كمان. جدا جدا. مكتوبه لك. الحقيقه احنا اتعلمنا حاجات كتير قوي من الحلقه دي يا جماعه. اولا اتعلمنا ان احنا ما نعملش سباقات غير قانونيه مهما حصل، وسوقه كويس يا جماعه. اتعلمنا ان كل اي حد عنده هدف يفضل وراه مهما حصل، لان هو الراجل طلع ونزل والنهارده لابس المونستر وبيبتدي صفحه جديده. بس لازم وانت بتعمل الهدف ده تبقى برضو زي ما هو اتعلم في الاخر، ان انت على طول يكون في مسؤوليه مع الهدف. لازم. ان انت عندك شغف وكل حاجه، بس في نفس الوقت يكون عندك دخل ثابت. لو انت مثلا عندك مزبوط. اطفال، عندك لازم تبقى ما تبقاش اللي هو مرمي ولا يمين خالص ولا شمال خالص. انت يا اما مش هسيب احلامي، يا اما اروح ورا احلامي واسيب كل حاجه، لان الدنيا دي ما بتمشيش كده. بتبقى دمها تقيل، بس لازم 100%. ولو عندك بيت عايز تبيعه وتاكد ان في بيت تاني صغير. وطبعا كلنا هننقل البحرين بعد الحلقه دي يا جماعه. الف مبروك. وهيظبطنا تظبطنا في عربيات بقى، وتظبطنا في مونستر اللي انت عايزه يا بيسو. بص بقى يا ريس، قول لي. التيشيرت دي عليها لوجو البودكاسترز. اوكي تمام، اللي هو الاهرامات والقلب. هتمضلنا عليه وهنسال سؤال على السوشيال ميديا، تمام، حاجه عن الحلقه. اوكي تمام، واللي هيجاوب صح، هم كتير هيجاوبوا صح، احنا هنختار حد عشوائي، اوكي، وهنبعت له دي هديه منك ليه. الله عليك. بص انا همسكها لك من هنا، امسك انت من تحت بايد. طب ايه رايك نحطها هنا؟ لا هقول لك عشان مش هتقطع. امسكها كده جامد. اوكي بس واكتب هنا. وقبل بقى ما نقفل خالص، عندي بس سؤال واحد. اتفضل. انت كده هتسابق تاني امتى؟ ده كان سؤال على فكرة حد من الفانز، مش سؤال كريم ولا حاجة. بص اسابق تاني في قصة الكومبيتيشنز وكده قريب، بس مش دي الحاجة المين اللي انا راجع لها. انا راجع بشكل تاني، بس هرجع للسباقات تاني برضو. بس في يعني الناس تستناك في حاجات جاية كسباق ان شاء الله. بس الحاجة المين هتبقى اكبر من السباقات بكتير. هتقول لنا عليها ولا مش هينفع؟ ده السؤال اللي هو هنصبر شوية. ده السؤال اللي هو هينزل سباقات تاني امتى، صح؟ اه ده عمرو البرولوسي.
تمام عمور قريب. يبقى ابعت لي الاسئله لوحدي بعد كده، ما تبعتش حد. وبوترز بيسالك هيقدم لنا ايه مع مونستر، انت قلت لنا. ومحمد الشيمي هاو تو بي برو ان دريفتنج اور موتور سبورتس ان جنرال. طب بص خلينا ننهي على نصيحه منك تمام. لاي شاب بيعشق العربيات، لان انا جميل. دايما بحس ان العربيات ده عالم قد ايه هو حلو وادرينالين، بس قد ايه هو في نفس الوقت خطر جدا. هو مش خطر، مش يعني ملوش كبير، فاهم قصدي؟ هو بص، هو الرياضه نفسها مش خطر. يعني رياضه السيارات امن من ركوب الخيل. انت لو وقعت من على الخيل والخيل وقع عليك انت اتدمرت. رياضه السيارات في حاجه اسمها رول كيج، وفي خوذه، وفي كرسي ماسكك، وفي حزمه 6 بوينت، فالموضوع سيف. هو خطورته في الحاجات التانية بقى في نفسيا ماديا. ماديا. هو الموضوع كله في الحته دي، عشان في ناس بتبيع اللي وراها واللي قدامها للرياضه دي. بالظبط. ايه نصيحتك بقى لحد زي زياد كده وهو صغير كده وبيحب تعالى كده يا زياد اقعد جنب ابوك كده. لا. هو عارف اصلا، يعني هو عارف القصه. زياد بيستثمر في بيوت دلوقتي عشان يبيعها لما في بيتكوين. اي حد صغير عايز يخش الرياضه دي، دلوقتي بقى عندنا حاجه اسمها سيميوليترز، اللي هي اجهزه المحاكاه. تمام، هتروح تتعلم عليها، مش زي اللي عند وكيل بالظبط إيه عند في ايبكس بالظبط. انا اسف جدا، في حاجه احنا نسينا نقولها لكم الحلقه اللي فاتت، ان كمان وكيل عامل جيف اواي من ايبكس سيشن ببلاش بمناسبه الانيفرساري بتاع البودكاستر، عشان بقى لنا سنه وهو كان واحد من السنه دي. ميرسي يا ويكا. فيروح يتعلم على السيميوليتر. الموضوع مش مكلف، كانك لو هتركب عربيه حقيقيه وتحرق في كاوتش والكلام ده كله. تتعلم اوكي، وتصنع محتوى لدرجه ان انت يبقى عندك محتوى، وتعمل قاعده جماهيريه. بعد ما تعمل القاعده الجماهيريه بتاعتك، تنزل تبيع خدماتك through presentations لشركات، ومحدش هيقعد معاك يسمع لك. محدش هيقعد معاك يسمع لك غير لما يكون عندك محتوى وعندك قاعده جماهيريه. بس انا عندي عشان سؤال بس يتصرف واحد، عليك. اتفضل. انت هتعمل محتوى ازاي؟ ولو انت يعني لازم يكون معاك عربيه وبرضه هتضطر تعمل نفس القصص. يعني مش شرط، يعني مش شرط يكون معاك عربيه، عشان انت ممكن تبقى انت جوه المجتمع رياضه السيارات بتعمل سيميوليتر، بتتعلم، وفي نفس الوقت بتعمل محتوى على اللي انت شايفه حواليك. بتعمل محتوى بتشوف عربيه. لا مش لازم، هو وكيل ممكن لو معوش العربيه ما هو بتاعته كان وكيل. هيصور أيوة، برضه بالظبط. العربيات التانية. وكيل برضو بيرفكت اكزامبل. بس يعني حد مثلا زي زياد، انا نصيحتي ليه هي مش عاجباه قوي، تمام، بس انا نصيحتي ليه ان هو يسافر، تمام، ويبقى في وسط رياضه السيارات جوه المعمعه نفسها، ويروح يشتغل ويدرس، ويبقى في وسط رياضه السيارات بره، ويعتمد على نفسه، ويعمل محتوى في وسط where it's all at. انت عارف احنا المفروض نعمل ايه؟ نكلم له عمرو الراوي. عمرو الراوي كان معانا في واحد كان معانا في حلقه في البودكاست، شغال في اوراكل، وهو اللي ماسك كل حاجه ليها علاقه بفورمولا 1 لما تبع ريد بول اوراكل. كده هيكلاش. بيقول لك ده هكلاش كده. لا يا حبيبي مالناش دعوه. انت هتبتدي تنقي كمان. انت مالك بقى وماله، احنا بنبني لك دلوقتي الطريق. ده صاحب لويس هامilton كده. ده بجد بيتصور مع بجد. مرسيدس الفرقه هوريك في كاب مديالي ماضيين عليها كل ده يوم عيد ميلاد ابنه لويس هامilton طلع على السوشيال ميديا مخصوص يقول لابنه كل سنه وانت طيب. جميل. بجد بس الواد عينيه اللي ماتت ازاي. قال لك كل سنه وانت طيب. قال لك شكرا بابي باي باي. بس فزياد بقى عارف قصة انه اجيب له عربية وابنيها له ونصرف عليها ونحرق كاوتش والكلام ده مش موجود. مش هيحصل. انسى يا صاحبي. انسى يا صاحبي. ابني نفسك بنفسك. عايز عجبهم مايند الفكره، بس هو عايز اعملها معاه، فاهم؟ مش عايز اعملها معلش. لا هنعملها بره ونرجع تاني. عمرو صاحبنا برضو ما تقلقش يعني في بيتها. ميرسي يا سري، ميرسي يا زيزو، نورتونا النهارده. شكرا يا بيسو. والى حلقات قادمه مع السيارات في عالمنا العربي مع زيزو ان شاء الله كمان 10 سنين. يلا شكرا. ميرسي جدا جدا جدا. زوندا شقاوة
الجدعنة، الكرم كله. لا، طفرتين، الغالي.